بالنسبة للحاج ايكونوميست. نتمنى من الله أنكم تكونوا على خير إن شاء الله. فيديو جديد على القناة. في هاد الفيديو إن شاء الله غادي نقدم لكم تصحيح ديال الموديل ديال لا كونتابيليتي جينيرال ديال ليكزامان ديال 2019 2020 بيان سور ديال لا سيسيون نورمال. نبداو على بركة الله. كما قلت لكم هاد الامتحان هذا تنقسم الى جوج ديال لي بارتي. كاينه بارتي الاولى فيها لي كيسيون ديال الكور وديال الفهمه، ولا بارتي الثانيه براتيك. هادي دابا نبداو بلا بارتي الاولى. indiquer la bonne réponse aux propositions suivantes. يعني هنا البروف تيقول لك بان كل سؤال عنده جواب واحد. indiquer يعني كوشي ولا اختار لا بون ريبونس او بروبوزيسيون سويونت، يعني كل سؤال راه عنده جواب واحد. هانتوما كتشوفوا هنا راه مسطر على لا بون ريبونس، ما قالش لي بون ريبونس. لو كان قال لي بون ريبونس كان يكونوا مجموعه ديال الاجوبه عند السؤال، ولكن بما انه قال لا بون ريبونس يعني كل سؤال راه عنده جواب واحد. داكوغ. نبداو على بركة الله. الجواب السؤال الاول. Un bien qui augmente la valeur de l'entreprise et qui est destiné à servir de manière durable constitue. يعني un bien يعني كاع دوك les immobilisations المارشانديز الى اخره. المهم اي بيان كي augmente la valeur de l'entreprise يعني تزيد من القيمه د l'entreprise الشركه ديالنا. et qui est destiné à servir de manière durable. Et bien sûr, qui est destiné à bien هذا il est destiné à servir de manière durable. يعني راه يقص l'entreprise de manière durable. يعني plus d'un an. يعني أكثر من سنة. يعني باش نقولوا durable à servir de manière durable يعني أكثر من سنة واحدة. داكوغ. يعني بما أنه أكثر من سنة واحدة يعني فينا نكون de manière durable يعني غادي يكون في l'actif immobilisé. لحقاش نهضروا على لي بيان. داكوغ. Les propositions là de la réponse, les propositions les réponses là de la question. Un élément de compte de produits et charges. واش نهضروا على الكونت ديال لي برودوي اي شارج هنا؟ نو، ما نهضروش على الكونت ديال برودوي اي شارج. واش un élément de l'actif immobilisé? Oui, effectivement, un élément de l'actif immobilisé. لحقاش كما قلت لكم à servir de manière durable. يعني plus d'un an. D'accord. واش une charge? Non. Un élément de l'actif circulant? Non. l'actif circulant تلقاو لي زيليمون ولا تلقاو دوك لي بيان اللي هما لي بيان ولا لي كريونس اللي هو عندهم موان دان نو، يعني تيجلسوا في لونتربريز أقل من سنة، يعني سيركولون بغا تيتبدلوا بغا تيتجددوا. داكوغ. الوغ كو هاد البيان هذا اللي ديستيني ا ريستي يعني غيبقى في لونتربريز دورابل يعني بصفة دائمة. يعني لا بون ريبونس في هاد لوكا هادي هي لا بروبوزيسيون بي. داكوغ. هادي هي لا بون ريبونس. لا كيستيون رقم واحد. ندوزو دابا السؤال رقم جوج. D'après la méthode patrimoniale. شنو هي هاد لا méthode patrimoniale? La méthode patrimoniale est utilisée pour déterminer la valeur d'une entreprise. يعني هاد لا méthode هادي تستعملوها باش أننا نديتيرمينو باش أننا نحددو ديك القيمة ديال الشركة. Et qui fait partie des trois grandes méthodes permettant d'évaluer une entreprise avant sa vente. يعني هاد لا ميثود هادي هاد الطريقة هادي تسمى لا ميثود باتريمونيال ما هي إلا وحدة من بين ثلاثة ديال الطرق اللي تيمكنوا لنا أنهم نديتيرمينو بهم نحددو القيمة ديال الشركة فاش تنبغيو نبيعوها. La méthode consiste à déterminer la valeur d'une entreprise sur la base du bilan comptable le plus récent. يعني تتقول بأن هاد لا ميثود هادي هاد الطريقة هادي consiste يعني تتهدف ولا تتبازا باش انها ديتيرمينينا ديك القيمه ديال الشركه ديالنا باش نبغيو نبيعوها. تتبازا على من؟ تتبازا على لو بيلون كونطابل لو بلو ريسون، يعني اقرب بيلون كونطابل، يعني اخر بيلون كونطابل دارت لونتربريز. كيفاش نديرو هاد لا ميثود باتريمونيال ولا هاد الباتريمون ديال لونتربريز باش نديتيرمينيوه؟ الباتريمون ديال لونتربريز تساوي هو لا سوم ديال لاكتيف موان لا سوم ديال لي ديت. وفاش نقول اكتيف يعني لا سوم ديال لي بيان plus les créances, d'accord. Garde les éléments de l'actif moins les dettes plus d'un an ou moins d'un an كامل. كيفاش نقولوا les dettes كاع داكشي تاع l'entreprise، يعني داكشي اللي غادي داكشي اللي يخرج لك هو اللي تسميوه لو باتريمون. داكور. هذه هي لا ميثود باتريمونيال. نشوفوا لي بروبوزيسيون اللي عطي البروف. قال لك واش لا ميثود باتريمونيال واش لا ميثود patrimoniale les produits augmentent au crédit
هنا كي تتشوفوا في لا ديفينيسيون ما عندها حتى شي علاقة لا ميثود باتريمون، ما عندها حتى شي علاقة بالكونت ديال لي برودوي augmentent au crédit. Non. واش لي شارج augmentent au crédit? Non. Les comptes passifs augmentent au débit? Non. Aucune réponse هي la bonne réponse. يعني aucune réponse ne convient. فهاد لا كيسيون رقم جوج لا بون هاد لي بروبوزيسيون بثلاثة كي تشوفوا راه ما عندهم حتى شي علاقة بهاد لا ميثود باتريمونيال. راني عطيتكم الديفينيسيون ديالها والطريقة ديال الحساب ديالها. داكور؟ يعني aucune réponse ne convient. هي la bonne réponse. قلنا الجواب على السؤال رقم جوج لا بون ريبونس هي دي. aucune réponse ne convient. السؤال رقم ثلاثة une créance est بزاف هاد السؤال هذا une créance est دابا باش كما شرحت لكم في الفيديوهات الماضيين شرحت لكم شنو هي كريونس شنو هي ديت. une créance هي لو دروا دو recevoir de l'argent، هي الحق انك توصل ولا تستلم واحد الاموال اللي تتسلم شي شخص اخر، هذه هي لا كريونس. ولا ديت شنو هي هذاك لوبليغاسيون دو فيرسي دو لارجون ا اون اوتر بيرسون، يعني هذيك لوبليغاسيون هذيك الالزاميه ديال انك تعطي واحد المبالغ ماليه لشخص اخر. داكور. دابا فاش نهضروا على كريونس ديال لي زونتربريز فين تيكونوا كريونس زونتربريز تيكون عندي كليون. داكور. وعاوتاني لي ديت ديال لونتربريز تيكون عند من؟ تيكون اللي من خاصها تعطيهم لي فورنيسور. يعني هادي العلاقه فاش نقول كريونس ديت راه بجوج فاش تبوزيسيونا في لونتربريز راه سوا تكون عندها كريونس ولا عندها ديت. الا كانت عندها كريونس تكون عندها علاقه بالكليان، ولا كانت عندها نهضروا على ديت راه عندها علاقه بفورنيسور. داكور. دابا لونجسترومون كونطابل راه تكونوا شفتوا هادشي فاش تكون تديروا شي اوبيراسيون اللي دارت اكريدي. فونت اكريدي راه تنديبيتي كليون، و achat à crédit راه تنكريديتي فورنيسور. فورنيسور فين كاين؟ راه كاين بيان سور في لاكتيف سيركولون اور تريزوري، يعني بلاصه ديال لي ديت، ولي ديت ا موان دان نو. وفاش تنهضر على لي كريونس فين تيكون كليان؟ راه كاين اكتيف سيركولون اور تريزوري، يعني دوك لي زيليمون ديال موان دان نو، يعني لي كريونس ا موان دان نو، يعني لي كريونس ديال لونتربريز الحق انها تسلمو قبل سنه. Une somme d'argent due au fournisseur, elle تهضرش على الفورنيسور تهضر على الكليون. Une somme d'argent due au client. Une somme d'argent due auprès du client. Aucune réponse ne convient. تشوفوا هذه غادي نإليمينيوها، هذه غادي نإليمينيوها، غتبقاو جوج. Une somme d'argent due au client, une somme d'argent due auprès du client. هذه هي لا بون ريبونس سي. Donc C هي la bonne réponse. السؤال الجواب على السؤال رقم ثلاثة قلنا une créance est une somme d'argent due auprès du client. دابا السؤال رقم ثلاثة c'est le stock initial est supérieur au stock final de marchandises. يعني دابا شنو على ما تنهضروا هنا؟ تنهضروا على ستوك ديال المارشونديز. داكوغ. تنقول ستوك مارشونديز يعني تنهضر على لا كلاس 3. داكوغ. بالضبط ديال لي مارشونديز ماشي ديال لي برودوي فيني ولا شي إليمون واحد آخر، تنهضر على لي مارشونديز. D'abord, si le stock initial est supérieur au stock final, يعني stock initial, stock ديال début d'exercice, كبار من stock final ديال المارشونديز. واش le compte variation de stock de marchandises a un solde créditeur, واش le compte variation de stock de marchandises correspond à une situation de stockage. C'est-à-dire correspond à une situation de stockage. Là, le montant des achats revendus de marchandises est supérieur aux achats de marchandises. Là, aucune réponse ne convient. D'accord. باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا خصكم ضروري ديروا دوك الخططات اللي كنت قلت لكم في الفيديوهات الماضيه ديال هذوك جوج ديال لي دوكا اللي تقدروا نلقاو في الكا فاش نبغيو نحسبوا الفارياسيون دو ستوك ولا نحسبوا لاشا ريفوندي دو مارشانديز ولا نديروا لا كونستاتاسيون ديال الستوك فينا ديالنا ولا نديروا لانيلاسيون ديال الستوك ولا الى اخره ولا لا ريغولاريزاسيون ديال الستوك. المهم ضروري ديك الخططات خصكم تحطوها قدامكم باش يكون عندكم شي سؤال عنده هذه العلاقه بلي ستوك. نخدموا بالكان الاول لحقاش الكان الاول هو اللي فيه ستوك، هو الكان الاول هو اللي فيه ستوك انيسيال اي سوبيريور او ستوك فينال. واخا نحطو قدامنا الخططات هي هادي ستوك انيسيال كبر من ستوك فينال. هادشي اللي مطلوب في السؤال. قال لك البروف سي لو ستوك انيسيال اي سوبيريور او ستوك فينال دو مارشانديز. تنهضروا على المارشانديز دابا.
ولا العكس، ستوك فينال ستوك فينال صغر من ستوك انيسيال. الخطوط هي هادي، ستوك انيسيال ها هو كنتو تشوفوه، وستوك فينال في الاخر هانتوما قداش ولا، كان في الاول في هاد الحجم هذا، وفي لافان ديكزارسيس ولا في هاد الحجم هذا. يعني شنو وقع هنا؟ وقع واحد ديستوكاج، راه كاين واحد لا ديمينيسيون هنايا، شتي هانتوما داز من هاد النيفو هذا اللي كان هنا وهبط حتى لهاد النيفو هذا. يعني شنو كاين هنا؟ كاين ديستوكاج، يعني لا مارشونديز خرجت من لي ستوك، يعني وقعت واحد ديستوكاج. والعكس ديال الديستوكاج هو الستوكاج، يعني هو العكس، فاش يكون ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال. دابا هنا عندنا شنو؟ المارشونديز خرجت من لي ستوك، هذاك الشيء باش عطانا واحد ستوك فينال اللي هو صغير على ستوك انيسيال، يعني ديمينيسيون ديال الستوك. والفارياسيون دو ستوك، يعني الفارياسيون ديال الستوك بيان سور الفارياسيون دو ستوك راه بلا ميثود كونطابل. الفارياسيون دو ستوك يعني هنا راه لو كونت فارياسيون دو ستوك نورمالمون هنايا، داكور. هذا راه لو كونت فارياسيون دو ستوك، تنديرو ستوك انيسيال مو ستوك فينال، تيكون بيان سور بوزيتيف، تيكون ان سولد اللي هو ديبيتور. علاش؟ لحقاش ستوك انيسيال كيما قلت لكم راه كبر من ستوك فينال، يعني هذيك لا فالور اللي غتكون هنا فاش غتنوض كبيره، فاش غتنقصها بهاد لا فالور اللي صغيره غتعطيك واحد العدد اللي هو موجب، يعني كبر من صفر، داكور. يعني اللي بيان سور تيتسمى ستوك سولد ديبيتور. علاش؟ لحقاش درت السولد انيسيال مون ستوك، درت سولد، درت هذا ستوك انيسيال مون ستوك فينال، يعني واحد السولد ديبيتور. حنا غادي نشوفوا واحد الخططه باش نزيدو نفهموا اكثر. فاش تكون عندي هاد لوكا هادي ديال الديستوكاج والفارياسيون دو ستوك اللي هي بوزيتيف وسولد ديبيتور، تكون عندي اوغمونطاسيون ديال لي زاشا، اوتوماتيكمون اوغمونطاسيون ديال لي شارج، وفي الاخير تكون عندنا واحد النتيجه على الريزولتا اللي هي بوزيتيف نيجاتيف. يعني علاش الريزولتا تتنقص؟ علاش تنقص الريزولتا؟ بقاش عندي لي شارج بزاف، داكور. وحنا فايتين شرحنا هاد القضيه ديال التاثير ديال لي شارج فاش لي شارج فاش يطلعوا تيديرهم على الريزولتا. ناخذ اكزومبل باش تفهموه مزيان. هاد لوكا ديال هاد السؤال رقم 4 قالت البروف سي لو ستوك انيسيال سوبيريور ستوك فينال. تقدروا تاخذوا اي هنايا هاد لي زينيمون تقدروا تاخذوا اي عدد بغيتو، غير هو خصكم تحترموا الله يجازيكم بخير المعلومه اللي طالب لكم من البروف. قال لكم لو ستوك انيسيال اي سوبيريور او ستوك فينال. انا ستوك انيسيال عطيتو 500 وستوك فينال عطيتو 300. كي تتبقى الا قارنتو 500 مع 300 اش غادي تلقى؟ تلقى بان ستوك انيسيال كبر من ستوك فينال، وهادشي اللي مطلوب. لو ستوك انيسيال سوبيريور او ستوك فينال، ولا شا خذوا اي اليمون بغيتو، خذوا اي عدد بغيتو. انا خديت 600. هاد ليكزومبل اللي تشوفوا هنا راه ما كاينش، انا خديته غير براسي غير باش انني نفهمكم اكثر هاد السؤال هذا باش تجاوبوا عليه، داكور. تقدروا تاخذوا نتوما هنايا 800 وهنا 400، ليسونسيال ان ستوك انيسيال خصو يكون كبروا ستوك فينال، داكور. انا خصني نرجع لهاد الخطط هكا باش نخدموا عليها، داكور. دابا لو كونت ستوك ديالي هو هذا 3 1 1 1، هذا كاين في لاكتيف سيركول اور تريزوري، داكور. والكونت ديال فارياسيون دو ستوك د مارشونديز راه كاين في لاكلاس 6، داكور متفقين معايا. دابا ستوك هنا شنو تلقاو؟ هنا نورمالمون تلقاو ستوك انيسيال، علاش؟ هذا ستوك ديال ديبي ديكزيرسيس، داكور. تلقاو هنا ستوك انيسيال ديال ديبي ديكزيرسيس، يعني باش بادي ليكزيرسيس ديالي بادي 500، هادشي باش بدا ليكزيرسيس ديالي، داكور. دابا في الاخر ديال السنه ولا في الطرافو دانفونتير فاش نبغي ندير لا ريغولاريزاسيون ديال لي ستوك ديالي، يعني تنبغي نكونستاتي الستوك فينال ديالي، خصني اول حاجه قبل ما نكونستاتي ستوك فينال خصني انولي لو ستوك انيسيال. باش انولي ستوك انيسيال بيان سور غادي نسولدي، غادي ندير 500. بما انني درت 500 و500 هنا، يعني هذا راه تانولي، هذا الستوك انيسيال تانولي. وبما انني كريديتيت هذا الكونت هذا اون كونتر بارتي سولون البرانسيب دو لا بارتي دوبل، خصني نديبيتي ان اوتر كونت، داكور. اش من كونت غادي نديبيتي؟ هو الفارياسيون دو ستوك ديال مارشونديز، داكور. هو اللي غادي نديبيتي، غادي نديبيتي ب 500. علاش؟ وهاد 500 راه هي ستوك انيسيال، داكور. واخا دابا نكونستاتي ستوك فينال ديالي، ستوك فينال ديالي هو شحال؟ هو 300. غنجي لهنا وغادي ندير 300. هذا هو ستوك ديال لا فان دو بيريود ديالي في لو 31 12، يعني في 31 شهر 12 في الاخر ديال العام. الستوك فينال هو هذا. شنو غادي نلقى في الستوك ديالي؟ هو هادشي. وهاد 300 ما هي الا ستوك انيسيال ديال ليكزيرسيس اللي جاي من بعد، داكور. دابا هادي هنا في هاد ليكزيرسيس راه ستوك فينال، ولكن في ليكزيرسيس الماجي راه هاد 300 هي ستوك انيسيال بلاصه هاد 500، داكور. دابا حنا هنا راه في الاخر ديال السنه. بما انني ديبيتيت هاد لو كونت هذا بهاد لو مونطون، راه خصني اون كونتر بارتي نكريديتي ان اوتر كونت وهو ديال فارياسيون ستوك ديال المارشونديز، نكريديتي باش 300، داكور. هنايا ستوك عندي التوتال ديال الدي بي
5 6 7 8 هنا عندي 800 داكوغ وهنا توتال كيدي بيان سور راه تبقى 500 وكي تشوفو 800 اصلا هذا راه مانولي يعني شنو تبقى يبقى عندي واحد السولد ديبيتور ديال 300 داكوغ حسبوا عاوتاني هذا اش من فاريزون ستوك اش من السولد غادي تعطينا 500 موان 300 تعطيك 200 و200 راها بوزيتيف ولا عطاتني 200 بوزيتيف يعني راه سولد ديبيتور 200 سولد ديبيتور وكما قلت لكم هاد لي زينمون ديال لا كلاس 6 ولا لي زينمون ديال لاكتيف ولا لي زينمون ديال لا كلاس 6 راه فاش يخرج سولد ديبيتور يعني راه تيتاوغمونطا غتكون عندنا واحد لوغمونطاسيون فاش يكون عندنا سولد ديبيتور يعني كاينه اوغمونطاسيون اي انفيرسومون فاش يكون عندنا سولد كريديتور في لي زينمون ديال لي شارج ولا لي زينمون ديال لاكتيف الا كان سولد كريديتور تكون واحد لا ديمينيسيون دابا حنا هنا عندنا سولد ديبيتور راه بوزيتيف يعني كاينه واحد لوغمونطاسيون في لي شارج كاينه واحد لوغمونطاسيون في لي زاشا اون كونتر بارتي سيغ سا يكون دو تاثير على الريزولتا داكوغ هذه الفارياسيون دو ستوك ديالنا د مارشونديز في الاخير راه تخرج بسولد ديبيتور هانتوما ديروا سولد انيسيال مع سولد فينال ديروا ستوك انيسيال مع ستوك فينال راه بيان سور ستوك انيسيال كيما قلت لكم راه سوبيريور او ستوك فينال يعني هذا الموتور غيكون هنا في ستوك انيسيال راه خصو يكون كبر من ستوك فينال داكوغ هادشي اللي قايل البروف في السؤال باش يتلاقى مع داك السؤال تقدر انك تجاوب داكوغ 500 موان 300 عندنا 200 و200 بيان سور راه سولد ديبيتور 500 وهنايا بيان سور توتال كريدي راه 300 داكوغ دابا حنا حسبنا كما قلت لكم هنا راه المهم كونستاتينا الستوك فينال ديالنا وانيلينا الستوك انيسيال المهم لي كونت ديالنا هما هادو لي كونت شيماتيك ديالنا في الاخر ديال ليكزارسيس غيخرجوا هكا داكوغ دابا غادي ندوزو نحسبوا لاشا غوفوندو دو مارشونديز شنو تساوي لاشا غوفوندو دو مارشونديز هي لي زاشا موان ستوك فينال موان ستوك انيسيال داكوغ راه ماشي الكونت ماشي ما تهضرش على الكونت انا تهضر على الفارياسيون دو ستوك كيف انا نزيد نقص لي تخوازيغ اوبتوني سو اشا دو مارشونديز داكوغ تهضر على الاشا وفوندي ديال المارشونديز لي زاشا ديال المارشونديز موان الفارياسيون دو ستوك الفارياسيون دو ستوك تساوي ستوك فينال موان ستوك انيسيال داكوغ نعوض اشا وفوندي دو مارشونديز تساوي 600 هي لي زاشا غنحطها هنايا غادي نقص منها ناقص القاعده غنقسم منها ستوك فينال اللي هو 300 ونقسم منها ستوك انيسيال اللي هو 500 داكوغ تعطيني اشا وفوندي دو مارشونديز اللي تتساوي غادي نحيد هاد الاقواس الناقص تدخل ل 300 غتولي ناقص والناقص مع الناقص ديال 500 غتولي بالزائد داكوغ في الاخير اشا وفوندي دو مارشونديز تساوي 800 ولا خرجت 800 يعني راها بوزيتيف يعني شنو عندي هنا عندي اوغمونطاسيون ديال لي شارج داكوغ وكي جات تشوفوها نتوما لاشا وفوندي دو مارشونديز هنا كيف خرجت 800 الوغ كو عندي لاشا هنا 600 يعني شنو عندي هنا عندي اشا وفوندي دو مارشونديز راها كبيره من لي زاشا ديال 600 داكوغ تقدروا تاخذوا اي مونطو هنايا راه بطبيعه الحال غادي تخرج لكم في التالي اشا وفوندي دو مارشونديز راها كبر من لي زاشا داكوغ دابا نقدروا نجاوبوا على السؤال ديالنا si le stock initial est supérieur au stock final d'accord si le stock initial est supérieur au stock final واش لو كونت فارياسيون دو ستوك دو مارشونديز ان سولد كريديتور يعني سو كان البروف تيقول كونت لو كونت فارياسيون دو ستوك دو مارشونديز ان سولد كريديتور حنا حسبنا قبيله لو كونت فارياسيون دو ستوك دو مارشونديز خرجنا سولد ديبيتور ماشي كريديتور داكوغ واش لو كونت فارياسيون دو ستوك دو مارشونديز كوريسبون ا اون سيتياسيون ديال ستوكاج لا راه بالعكس راه ديستوكاج علاش لحقاش عندنا ستوك انيسيال كبر من ستوك فينال داكوغ واش لو مونطون دي زاشا revendus de marchandises est supérieur aux achats de marchandises
هي داك الشيء اللي جاوبنا عليه قبيله، صح هو حسبنا اشهر فوندي مارشانديز خرجت لنا 800 و800 راه بيان سور كبر من لي زاشا ديال 600 يعني اشهر فوندي مارشانديز اكثر كبيره على لي زاشا. يعني في هاد لوكا هادي شنو هي لا بون ريبونس؟ لا بون ريبونس راه هي سي. داكوغ هادي هي لا بون ريبونس لهاد لا كيسيون هادي. نتمنى من الله انكم تكونوا فهمتوا مزيان هاد الخططه هادي، وراه هاد الكيسيون ديال هاد لي ستوك راه تتحط بزاف. الله يجزيكم بخير، حاولوا تضبطوا هاد الامور هادي باش ما تلقاوش مشكلات. غير ساهله ما صعيباش بزاف، غير خصك تضبط الامور وصافي. خصك تعرف كيفاش تلعب بهاد الستوك انيسيال وستوك فينال. راه الا عرفتي كيفاش تخدم، الا عرفتي هاد الميكانيزم كيفاش انك تانيولي ستوك انيسيال وتكونستاتي ستوك فينال، راه ما تلقاش مشكل. نشوفوا دابا السؤال رقم 5. L'une des lignes d'une balance se présente ainsi. يعني هادي وعندنا واحد لا بالونس كما قلت لكم في الفيديوهات الماضيين. لا بالونس هي واحد الدوكيمون كونطابل اللي هي ماشي اوتوريزي باغ لا لوا، يعني ماشي تتفرضاش عليك الدوله ولا تيفرضوها عليك القانون. هادي هو لا بالونس، غير واحد الدوكيمون كونطابل تديرو لونتربريز باش انها تفيريفي لي زيكريتور كونطابل ديالها. خص في الاخير ديال لا بالونس التوتال ديال الدي بي تساوي التوتال الكريدي، التوتال ديال السولد ديبيتور تساوي التوتال ديال السولد كريديتور. ضروري خص تكون عندها ليغاليتي هنا في لي سولد وليغاليتي في لي سولد. داكوغ هادشي باش نديرو لا بالونس. فهاد لا بالونس تلقاو كاع لي كونت اللي خدمنا بيهم، كاع لي كونت ديال البيلون، وكاع لي كونت اللي خدمنا بيهم في الجورنال، كاع لي كونت اللي خدمنا بيهم في الكرو ليفر. داكوغ وكاع لي كونت اللي خدمنا بيهم في السي بي سي. المهم كاع لي كونت تلقاهم في لا بالونس. وبيان سور هاد لي كونت يكونوا مرتبين بواحد لوردر، وهاد لوردر هذا اللي كاين في البلان كونطابل. داكوغ من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 7 كاع لي كونت اللي خدمت بهم الشركه. داكوغ دابا هاد لا بالونس هادي بروف عطيك واحد لا لين من هاد، عطيك واحد لا لين من هاد، عطيك لا لين واحد اللين من لا بالونس. وهاد اللين هادي شنو فيها؟ كتشوفوا هنا في هاد الكونت ديال 7132 فارياسيون دو ستوك ديال البرودوي فين. هذا الكونت سميتو فارياسيون دو ستوك ديال البرودوي فين. داكوغ لا سوم ولا التوتال ديال الدي بي ديالو تيساوي 200000، ولا السوم ولا التوتال كريدي ديالو تيساوي 250000. التوتال ديال الدي بي موان التوتال الكريدي راه ديما كيما قلت لكم في لي كونت شيماتيك. هذا راه اعتبروه بحال كونت شيماتيك. تشوفوا هنا راه بحال كونت شيماتيك هنايا كاين لا لتر تي، شي بحال كونت شيماتيك. لي زومبلوا موان لي ريسورس، لي التوتال دي بي موان التوتال كريدي تعطينا السولد. السولد ديالو بيان سور تكون اما ديبيتور ولا كريديتور. في هاد لوكا هذا راه كريديتور. داكوغ واخا دابا لي بروبوزيسيون اللي عطيك البروف على هاد باش تجاوب على هاد السؤال هذا. داكوغ دونك واش التوتال ديال الموفمون ديال الدي بي دو كونت 315 برودوي فيني هي 450,000 درهم. واش البوست فارياسيون ستوك برودوي فيني doit apparaître au niveau de CPC avec un signe اللي هي نيجاتيف. واش السولد دو كونت برودوي فيني هي 50,000 درهم ولا اوكين ريبون. داكوغ تشوفوا هنا عندي تيسولني البروف على جوج حوايج. تيسولني على هاد لو كونت هذا، هاد الكونت فارياسيون ستوك برودوي فيني، وتيسولني على الكونت عاوتاني اللي كاين في لا كلاس 3 اكتيف سيركولون تريزوري في لي ستوك برودوي فيني. باش انني غادي نجاوب على هاد السؤال خصني نفتح جوج ديال لي كونت شيماتيك باش غادي نخدم بهم. واخا نبداو على بركة الله. دابا هنا في البرودوي فيني في الستوك شنو تلقاو هنا؟ تلقاو ستوك انيسيال. داكوغ كلشي متفق معايا. وملي تجيب هاد ستوك انيسيال تنجيبها من البيلون ديال الديبار. داكوغ في الاخر ديال ليكزارسيس كونطابل ديالي تنانولي ستوك انيسيال. باش تنانولي تنديبيتيه بالميم مونطون ديال ستوك انيسيال. هاد المونطون اللي تيكون هنا راه هو اللي تيكون هنا. داكوغ وبما انني كريديتيت هاد لو كونت خصني نديبيتي ان اوتر كونت هو الكونت ديال فارياسيون ستوك، هو اللي غادي تكريديبيتا ستوك انيسيال. نجي نكونستاتي ستوك فينال ديالي. بيان سور ستوك فينال راه تيجي هنايا. هذا راه تسولدا مابقاش ستوك انيسيال صافي تانولا. دابا ندير الكونستاتاسيون ديال ستوك فينال. ها هو ستوك فينال ديالي. داكوغ بيان سور هنا راه تيكون التوتال ديال الدي بي ديالي تنحسبو هو ستوك انيسيال مع ستوك فينال. ستوك انيسيال بلس ستوك فينال راه هو التوتال دي بي. وهنا بيان سور تيكون التوتال، والتوتال ديال الكريدي ديالي راه هو ستوك انيسيال في الاصل. داكوغ
بما انني ديبيتيت هاد لو كونت هذا اون كونتر بارتي خصني نكريديت ان اوتر كونت الا كونت غادي نكريديتي هو اللي الفارياسيون ستوك ديال البرودوي فيني بالميم مونطون ديال ستوك فينال. داكور هنا تلقى توتال ديال دي بي اللي هو في الاصل تيساوي ستوك انيسيال، وهنا تلقى عاوتاني التوتال ديال الكريدي اللي تيساوي في الاصل ستوك فينال. داكور ولا ديفيرونس ما بين توتال دي بي والتوتال كريدي تعطيني واحد لو سولد. هاد لو سولد على حساب لي مونطون تقدر تكون ان سولد، تقدر تكون ان سولد اللي هو بيان سور كريديتور تنكتبها هنا سولد كريديتور تنكتبها هنا. إذا كان سولد كريديتور بيان سور تخرج بوزيتيف، واخا سولد كريديتور لحقاش هنا شنو قلت لكم؟ قلت لكم بان لي زينومون ديال لا كلاس لي زينومون ديال لا كلاس 7 و لي زينومون ديال لي ريسورس يعني ديال لي زو ديال لي ريسورس ديال الباسيف ديال البيلو راه تيتاوغمونطاو في الدي بي، تيتاوغمونطاو في الكريدي، تيتاوغمونطاو في الكريدي. داكور الباسيف و لا كلاس 7 تيتاوغمونطاو في الباسيف يعني تيتاوغمونطاو في الكريدي، يعني فاش يخرج لي سولد كريديتور يعني راه تيخرج بوزيتيف يعني راه كاينه اوغمونطاسيون، والعكس الا خرج سولد ديبيتور يعني راه كاينه ديمينيسيون تيخرج بالناقص، يعني الا خرج بالناقص يعني راه كاينه ديمينيسيون سولد ديبيتور. باش هاد الكونت هذا هاد الكونت ديال لا كلاس 7 تيتاوغمونطاو في الكريدي و تينقصوا في الديبي. داكور متفقين معايا؟ تري بيان. دابا غادي نجيو دابا هادشي اللي قلت لكم هي القواعد، القواعد اللي القاعده باش نخدمو هي هادي حطيناها قدام. دابا غادي نجيو نديرو رومبلاسيون. داكور الفارياسيون ستوك ديال برودوي فيني لا سوم ديال دي بي، لا سوم ديال دي بي هادي تساوي 200,000 التوتال ديال دي بي تساوي 200,000. داكور بما انها تساوي 200,000 هاد 200,000 شنو هي في الاصل؟ ما هي الا ستوك انيسيال، حقاش هنا شنو تندير؟ تندير التوتال ديال دي بي، التوتال دي بي راه هو ستوك انيسيال، ستوك انيسيال راه هو 200,000. عاوتاني التوتال كريدي تندير ستوك فينال. شنو عندي في ستوك شنو عندي في التوتال كريدي؟ التوتال كريدي على حساب لا بالونس عندي 250,000 ولا درت هنا 250,000 راه هي نورمالمون ستوك فينال 250,000. داكور هنا ستوك انيسيال وهادي ستوك فينال. تري بيان. نجي هنا عاوتاني هاد لي مونطون اللي هنا خصني نروبورتيهم لهنا لهاد لو كونت شيماتيك. ستوك انيسيال بقى تيساوي ها هي ستوك انيسيال 200,000 غادي نديرها هنايا 200,000 ستوك انيسيال 200,000 باش انولي ستوك انيسيال راني انوليتو. ستوك فينال شحال تيساوي؟ ستوك فينال هو 250,000 هنايا 250,000. داكور توتال دي بي شنو تيساوي؟ هو ستوك انيسيال بلس ستوك فينال تندير غير الجمع ديالهم تنجمعهم 200,000 زائد 250 تتساوي 150,000. توتال كريدي بيان سور راه هو 200,000 اللي هو بيان سور انيسيال. داكور غادي نحسب السولد ديال هاد لو كونت هذا بيان سور هذا راه كونت بيان سور ديالو هذا راه السولد ديال الديبيتور سولد ديبيتور 250,000 وهذا غادي نحسب السولد ديالو. توجور فاش بغيتو تحسبوا واحد السولد ديال واحد الكونت شيماتيك راه توجور لي زومبلوا هما لي ريسورس بحال اللي راك في البينو هذا كيما قلت لكم هذا ما هو الا بينو في الاصل راه بحال البينو تدير في البينو تدير لاكتيف مول لي الباسيف يعني لي زومبلوا مول لي ريسورس. توجور فاش بغيتي تحسب واحد السولد ديال هاد لي كونت هادو ديال هاد ديال لي كونت شيماتيك ديما هاد التوتال ديال دي بي مول التوتال ديال الكريدي. داكوغ فاش دير التوتال ديال دي بي مول التوتال الكريدي تعطيك شحال؟ تعطيك ناقص 50. داكوغ تعطي ناقص 50 وبما أنها تعطي ناقص 50 يعني ان سولد هو كريديتور. داكوغ سولد كريديتور باش 50 واخا خارجه بالناقص راه نورمالمون راه زائد هنا خصها تكون زائد واخا خارجه بالناقص. علاش؟ كيما قلت لكم لحقاش هاد لي زينومون ديال لا كلاس 7 راه تيتاوغمونطو في الكريدي. فاش تخرج لك شي حاجه سولد كريديتور في لا كلاس 7 يعني راه بوزيتيف واخا خارجه بالناقص. داكوغ فاش تكون انت تحسب شي مونطون ديال لا كلاس 7 داكوغ وخرج لك بالناقص يعني راه سولد كريديتور راه تيكون بالبوزيتيف حيت تيتاوغمونطاو في الكريدي. و كونتخيغ العكس ديال هادشي اللي قلت لك الا درتي هاد لي زومبلوا مول لي ريسورس وخرجت لك بوزيتيف يعني راه بالناقص خصها تكون لا سولد ديبيتور لحقاش تينقصوا ولا تيهبطوا هاد لي كونت هادو ديال لا كلاس 7 ولي كونت ديال الباسيف تيهبطوا فين؟ تيهبطوا في الدي بي تينقصوا.
داكوغ. أنا مخصنيش ندير العلامة هاكا كيما هاهي سولد كريديتور هي هادي باش تكون هادي حتى اللي قالت في الكونتيماتيك ديالي. داكوغ. دابا راني حطيت قدامي لي كونتيماتيك ديالي. دابا نقدر نجاوب على السؤال ديالي. قالك الأستاذ واش التوتال ديال لي موفمون ديال الديبي دو كونت تيسولك على لو كونت التوتال ديال الموفمون ديال الديبي دو كونت 315 برودوي فيني يعني هذا ديال البرودوي فيني دوك فينا هو التوتال ديال الموفمون ديبي ديالو هو هذا واش تيساوي 450 درهم. وي إفيكتيفمون تيساوي 450 ألف درهم. هادي هي لا بون ريبونس. لحقاش أصلا راه هاد الامتحان كاين سؤال وجواب واحد على كل سؤال، كل سؤال عنده جواب واحد صحيح، ولكن سا نومبيش با نعاودو نقراو لي بروبوزيسيون الأخرين باش نفهمو أكثر. Donc, l'opposte variation de stock produit doit apparaître au niveau de CPC avec un signe. هذا اللي قلت لكم هنا راه غير كونت، ولكن نورمالمون راه في السي بي سي كيخدموا بلي بوست ولي روبريك بحال السي بي سي بحال لي تاسيون دي جيستيون بحال الفيلو ما كيخدموش بلي كونت، ما كيخدموش بربعة ديال لي تيخدموا غير بثلاثة ولا بجوج. داكوغ كيخدموا بلي روبريك ولي بوست. قالك واش l'opposte variation de stock produit doit apparaître au niveau de CPC avec un signe اللي هي نيجاتيف، وهذا البوست هذا راه كاين بيان سور في لا كلاس 7. داكوغ. هاد لو كونت الوحيد ولا هاد البوست هذا هو الوحيد في السي بي سي اللي خصني ندير قدامو المونطو ولا هذاك المبلغ خصني ندير قدامو الاشاره ديالو. الا كان بالنيجاتيف ça veut dire quoi سولد كريدي سولد ديبيتور كما قلت لكم قبيله صافي. الا كان نيجاتيف يعني راه سولد ديبيتور، ولا كان بوزيتيف راه سولد كريديتور. هانتوما هنا خرجنا كريدي سولد كريديتور راه بوزيتيف. داكوغ. علاش؟ لحقاش قلت لكم لي هاد لي زيمو ديال الكلاسات تيتاوغمونطاو في الكريدي. داكوغ. واخا خارجه لي بالناقص يعني راه اوغمونطاسيون. داكوغ. دابا هادي افيك ان سين نيجاتيف يعني هاد البوست هذا فاش يخرج بسين نيجاتيف نورمالمون هنا عندي سولد كريدي ديبيتور، عندي هنا واحد هاد لا سين نيجاتيف تعني بان هاد البوست هذا راه سولد ديبيتور، الوغ كو هنا شنو عندي سولد كريديتور. داكوغ. كون كانت هنا بوزيتيف كانت هنا اشاره زائد غتكون هادي لا بون ريبونس، ولكن ميمكنش عاوتاني كيسيون يكون عندي جوج ديال لي ريبونس صحاح. داكوغ. باش يكون هاد الجواب باش يكون هذا صحيح هو كامل خصو يكون هنايا زائد. واش لو سولد كونت برودوي فيني هي 50000. الكونت ديال برودوي فيني هو هذا 315 السولد ديالو تساوي بربع السولد ديالو التوتال ديال الديبي هو التوتال كريدي. داكوغ. شحال تيساوي التوتال ديال الديبي هو التوتال كريدي تيساوي 250000. هذا هو السولد ديالها سولد ديبيتور ماشي 50000. داكوغ. هاكا غادي نكونو جاوبنا على السؤال رقم 5. ندوزو للسؤال رقم 6. السؤال رقم 6 pour comptabiliser une opération d'achat d'un ordinateur à crédit dans 16 mois il faut. دابا تيسولك البروف هنا قالك باش انك دوز في لا كونطابيليتي في الجورنال ولا في اي اوبيراسيون بغيتي بور كونطابيليزي واحد لوبيراسيون داشا بيان سور في الجورنال ديال واحد لورديناتور. فاش نقول انا اورديناتور لاشا دان اورديناتور شريت واحد لورديناتور هذا شريت واحد لورديناتور بالكريدي شريتو بيان سور كريدي دون 16 موا il faut. فهاد لوكا هادي كاين جوج ديال المهم نشوفو هاد لي كان ديال لاشا ديال لي زيموبيليزاسيون كريدي. اشا دي زيموبيليزاسيون كريدي عندكم دو سيناريو ولا دوكا سميوهم كيما بغيتو، جوج ديال السيناريوهات ولا جوج ديال لي كا. فاش تكون لا دوغي دو كريدي أقل من سنة، فاش تكون لا دوغي دو كريدي أنني هذاك القرض باش غادي نشري هذيك ليموبيليزاسيون هذاك لورديناتور ولا الماتيريال اوتياج ولا ماتيريال دو ترونسبور ولا ماتيريال موبيلي بيرو إلى آخره. المهم إيموبيليزاسيون تكون في لا كلاس 2. فاش غادي نشري هذوك لي زيمو ديال لا كلاس 2 إلا كانت لا دوغي دو كريدي أقل من سنة ها هما لي زيكريتور كونطابل تندير. هذا هو لارتيكل جورنال تندير الاسم ديال الكونت هنايا. دابا عندي انا اورديناتور غندير هنا ماتيريال انفورماتيك. داكوغ. 15 mois d'un an غادي نكريديت هاد لو كونت 4801 اللي هو ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون. بلا ما تنساوش دات داكيزيسيون يعني التاريخ ديال التسليم ولا الشراء وليبيلي ديال لوبيراسيون. وبيان سور هنا تبقى هادوك لي مونطو باش تشرى هاد ليموبيليزاسيون. هادي ليكريتور كونطابل فاش تكون لاشا ديموبيليزاسيون كريدي عندها واحد لا دوغي اللي هي موان دان نو يعني قل من 12 شهر. داكوغ. ديما نتوما فاش تلقاو هاد لي موا 16 موا ديما ردوها بلي زاني 16 موا. دابا 16 موا قسمها على 12 شحال تعطيك؟ تعطيك واحد ونص يعني عام ونص. داكوغ. لا ماشي عام ونص تعطيك عام وشي 3 شهور.
عام و4 شهور هنا تعطيك. يعني هنا شنو عندك سنة و4 شهور، سنة و4 ديال لي موا، داكوغ. ديما حاولوا تحولوا هاد لي موا لي زاني باش ما تخربقوش، داكوغ. achat d'immobilisation à crédit durée de crédit moins d'un an شفناها. دابا شوف فاش تكون لا durée de crédit بلوس دان an، فاش تكون لا durée de crédit قل كثر من سنة. شنو l'écriture comptable تندير؟ تندير هاد l'écriture comptable عاوتاني، تنخلي الكونت actif immobilisé ordinateur ولا matériel de transport ولا اللي كان في لا كلاس 2 débité وتنكريديتي ان اوتر كونت fournisseur d'immobilisation. هاد الكونت ديال fournisseur d'immobilisation فين كاين؟ راه كاين في الفينونسمون بيرمانون. واللي كونت ديال الفينونسمون بيرمانون بيان سور راه واحد لي كونت ديال اش؟ لي كونت اللي هما ديال لو سيكل دانفستيسمون، يعني هادوك زوبيراسيون اللي تيدارو اللي عندهم تيدارو في لونتربريز و تيجلسو في لونتربريز كثر من سنة، داكوغ. داكشي باش خدمنا بهاد الكونت ديال فورنيسور ديموبيليزاسيون. الوغ في هاد الكونت ديال ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون تخدمو به فاش تكون لوبيراسيون قل من سنة، يعني ما دوزش كثر من عام خاص لونتربريز تخلص الفورنيسور في هداك في هاد لورديناتور اللي شرات. دابا pour comptabiliser une opération d'achat d'ordinateur à crédit dans 16 mois, واش غنكريديتيو لو كونت 441 فورنيسور. هاد الكونت فوقاش غنكريديتيوه؟ فوقاش فاش يشري واحد المارشونديز. دابا عندنا اشا ديال ليموبيليزاسيون، عندنا اشا ديال واحد ليموبيليزاسيون اللي هي اورديناتور و اكريدي، داكوغ. واش غادي نكريديتيو لو كونت 14806 فورنيسور ديموبيليزاسيون؟ وي ايفيكتيفمون. هذا هو لو بون، هادي لا بون ريبونس. واش غادي نكريديتيو لو كونت ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون؟ كون كانت عندي هنا مثلا 11 شهر 11 موا ولا 10 موا ولا 9 موا، هذا هو لو كونت اللي غنكريديتي، داكوغ. واش غادي نكريديتي لو كونت ديفيغ ديت دو فينونسمون ديفيغ؟ لا، لحقاش عندي علاقة بليموبيليزاسيون. هانتوما كي تشوفوا اصلا هاد لي دو كونت راه فيهم لو مو ايموبيليزاسيون وعندي اصلا هنا ايموبيليزاسيون، داكوغ. دونك هادي هي لا بون ريبونس. ندوزو للسؤال رقم 7، هو السؤال الأخير في هاد لابارتي اللي هي تيوريك. Pour comptabiliser l'opération de versement à titre de garantie 2 mois de loyer de nouveau hangar par chèque bancaire. دابا لونتربريز هنا في هاد لوكا هذا كيما قلت لكم دارت لوكاسيون ديال واحد الهونغار، واحد لوطروبو، واحد المستودع. وبيان سور باش انها دير هاد اللوكاسيون هادي، باش انها تكري هذاك المستودع، خاصها تعطي واحد شهرين ديال التسويق ولا شهرين ديال الكارونتي، داكوغ، ديال الضمان تاع التسويق. وبيان سور باش تعطيها بشيك بونكير، داكوغ. ها ليكريتور كونطابل كيفاش تكون؟ تديبيتي لو كونت ديبو اي كوسيون مون فيرسي. علاش؟ لحقاش راه لونتربريز بيرسون فيرسومون ا تيتر دو غارونتي، لونتربريز لي فيرسات، داكوغ. كانت غوسيو غادي تكون عاوتاني هنا ديبو كوسيون غوسيو غادي تكون ليكريتور وحده اخرى. دابا هنا لونتربريز لي فيرسات باش خلصات هاد لا غارونتي بشيك بونكير. غادي ديبيتي لو كونت ديبو كوسيون مون فيرسي 2406 وغادي كريديتي لا بونك، لحقاش الفلوس غتخرج من البنكة. علاش؟ لحقاش راني عطيت بشيك بونكير، يعني واحد النهار غتنقص الفلوس من البنكة ديالي، داكشي باش غادي نقص الفلوس من البنكة. وبيان سور هنا تيجي تدير ليبيلي ديال لوبيراسيون اللي البياج جوستيفيكاتيف ديال هاد الكريتور راه هو الشيك نيميرو اللي عطيت انا لهاد السيد باش غيكري لي هذاك، لونتروبو. مثلا انا خديت انا الشيك نيميرو 181 اي اكزومبل. وبيان سور هنا لا دات لوبيراسيون ما تنساوهاش. واش غادي نكريديتي لو كونت 2406 ديبوي كوسيونمون فيرسي باغ لو ديبي دو كونت 5141 كريديتي لو كونت؟ لا، شي بقاو تردو البال مزيان، خاصكم تقراو. هذا راه هاد الكونت هذا تيديبيتا ماشي تيتكريديتا. واش غادي نديبيتي لو كونت 2406 ديبوي كوسيونمون فيرسي؟ ايفيكتيفمون باغ لي كريدي دو كونت بونكي، يعني لا بون ريبونس راه هي هادي، داكوغ. لا بون ريبونس هي هادي.
واش غادي نديبيتي لو كونت 6131 لوكاسيون شارج لوكاتيف. دابا هنا تنهضروا غير على لا غارونتي، مازال ما درناش لا لوكاسيون، يعني مازال ما دخلناش لهاداك الهونغار ولا هذاك المستودع، مازال ما استغليناش باش نهضروا على لوكاسيون شارج لوكاتيف. داكوغ. دابا في هاد الحالة هادي حنا تنهضروا غير على واحد الغارونتي عطينا لواحد الشخص اللي غادي يكري لنا واحد الهونغار. داكوغ. يعني هاد الكريتور راه غالطة. واش الديبوي كوسيون غوسو؟ لا، ما نكريديتوش لو كونت ديبوي كوسيون غوسو، لحقاش راه كاين هنا فيرسومون. لو مو كلي هذاك الاسم المفتاح ديال لوبيراسيون هو فيرسومون. بقاو تردوا البال، لحقاش راه كاين فيرسومون وكاين غوسو. دابا في هاد لو كاد غوسو غتكون ليكريتور وحدها هي ليكريتور غادي تكون، غادي تجي هاد الكريتور هاد ديبوي كوسيون غوسو غتكون هنا في الكريدي، و كونتر بارتي ديبي غتجي لا بونك. فاش تكون هاد لوبيراسيون دو غوسو. D'accord, l'opération, l'entreprise a reçu à titre garanti 2 mois de loyer إلى آخره. Donc كيف هاد الحالة هادي وفي هاد السؤال لا بون ريبونس راهي هو بي. Débiter le compte avant de débiter dépôt versé par le crédit de compte banque. هاد l'opération بدات بشيك بنكي. وصلنا للنهاية ديال هاد لابارتي كيما قلت لكم اللي هي بيان سور كانت تيوري. ندوزو دابا لابارتي براتيك. لابارتي براتيك فيها لي كالكول. D'accord. Partie الثانية. La comptabilité de l'entreprise Atlas comporte les éléments suivants. Au 1er janvier 2018 يعني نهار 1 شهر 1 2018 اشنو كان عند هاد لونتربريز أطلس، واحد الشركة سميتها أطلس. اشنو كان عندها؟ الشي اللي كان عندها في البيلون ديالها افوار اون بونك، يعني داكشي اللي عندها في البنكة، لا كيس داكشي اللي عندها في لاكيس، الكابيتال رأس المال باش بدات الشركة، لي كليون الزبائن، لومبخانت الكريدي قبضاتهم لي زيتابليسمون دو كريدي، فورنيسور يعني الناس اللي تيبيعوا للشركة المواد الأولية ولا السلعة بالكريدي، ماتيريال دو ترونسبور يعني أدوات ديال النقل، ماتيريال اندستريال ماتيريال باش تخدم لونتربريز باش تحول واحد الماتيير بروميير لواحد مثلا واحد برودوي فيني، ماتيريال دو بيرو ماتيريال انفورماتيك، بخي عليه علامة استفهام ولا تعجب، علامة استفهام علاش؟ لحقاش ما معروفش خاصك انت ديتيرمينيه، والستوك 453,000 درهم، تي في بي معروفة، تي في بي كي تعرفو راه لي تيتر يبانو في البلاصة كاين في الكلاس 3. داكوغ هادو هما لي زيلمون. دابا خصنا نديرو خصنا نبحثو على هاد البخي، هاد البخي اللي هو مجهول ما معروفش، وبيان سور باش يكون عندي ليكيليبر في البيلون ديالي وباش واحد المجموعة ديال زوبيراسيونات جايين غنحتاج فيهم هاد المونطو ديال هاد البخي هذا. واخا طرافاي ا فيغ. دابا البروف تيسولك على المونطو ديال البخي دو لونتربريز في نهار 1 في شهر 1 من لاني ديال 2018. داكوغ. يعني هنا سمحولي هنا راه 2018. إيه. دابا هادوك لي بروبوزيسيون باش أنا غادي نديتيرميني هادشي، غادي نجي نبقى نكلاسي افوار اون بونك فين كاينة في لاكتيف، فين كاينة في لاكتيف، لاكتيف لا تريزوغي اكتيف، لا كايس فين كاينة في تريزوغي اكتيف، كابيتال فين كاين فينونسمون بيرمانون نحطو في الفينونسمون بيرمانون، كليون فين كاين في الباس كاين في لاكتيف سيركولو اور تريزوغي، لومبرانت فين كاين اونبرانت اوبري زيتابليسمون دو كريدي كاين في الفينونسمون بيرمانون، فورنيسور فين كاين في لاكتيف سيركولو اور تريزوغي، matériel de transport كاين في l'actif immobilisé، matériel industriel في l'actif immobilisé، matériel de bureau matériel informatique كاين في l'actif immobilisé، البخي فين كاين في les immobilisations financières يعني فين كاين في l'actif immobilisé، stock la classe 3 فين كاين actif circule hors trésorerie، TVP les titres de valeur de placement فين كاين في l'actif circule hors trésorerie. داكوغ. هاكا غادي نبقى تنقرا البيلون ديالي وهاكا تنبقى نكلاسي هاد لي زيلمون هادو باش نلقى في التالي هاد البخي هذا اللي مشاو. داكوغ. البيلون ديالي هو هذا. داكوغ. هانتوما تتكلاسي كل حاجة لاكتيف لي مونطو باسيف لو مونطو. هذا بيان سور هذا راه غير سامبليفي بيلون سامبليفي باش أننا نلقاو هاد لي بخي. الوغ كو هو طلب منك البرو باش أنك تبريزونتي واحد البيلون راه ماشي هاكا تتبريزونطا، بيان سور غتخدم غير بلي روبريك و لي بوست. داكوغ. مغتخدمش بلي كونط. المهم تنحط كل مونطو بحال هكا، وقاعدة في البيلون كيما قلت لكم قاعدة ديما تنقولها لكم في الفيديوز كاملين، راه ديما خص يكون عندي التوتال اكتيف تيساوي التوتال باسيف. داكوغ. أنا هنا راه ما يخرجليش التوتال، ما يخرجليش هاد التوتال هذا هو هذا، ولكن تقول لي قاعدة عندي التوتال باسيف معروف
خصو شي حاجة ما عندي مجهولة في الباسيف، كلشي معروف، يعني هاد التوتال الباسيف راه هو تيساوي التوتال أكتيف، يعني غادي نهز هاد المونطو هنا وغادي نديرلو كوبي كولي هنايا، باش نلقى هاد المونطو ديال البخي اش غادي ندير؟ غنقبط هاد المونطو هذا ونقص منو 600,000، نقص منو مليون، نقص منو 200,000، نقص منو هادي وهادي ولي دي بي بي ولي بونك لاكاس، حتى شنو غيبقى لي؟ غيبقى لي المونطو ديال البخي، حتى اش غادي تلقى؟ غتلقى 80,000 هو المونطو ديال البخي. كيفاش لقيتها؟ كيما قلت لكم غادي ديروا التوتال ديال الباسيف هو هذا، وقاعده التوتال اكتيف تساوي التوتال باسيف، قاعده ديما توتال اكتيف، هاد التوتال غتنقصوا منه هاد لي مونطو اللي معروفين ديال الاكتيف، غيعطيكم 80,000، حتى 80,000 هي المونطو ديال البخي. 80,000 هذه هي لا بون ريبونس لهاد لا كيستيون رقم 8. كاينه لا ميثود رابيد اللي تعجبني نخدم بها انا، غالبا وخاصه نتوما دابا فاش ما تيكونش مطلوب منكم واش انكم ديروا بينهم بحال هكا، كاينه ميثود رابيد بلا ما انك مطلوبش منك انك دير البينو، هذه غير طريقه، والطريقه الاخرى اللي من الاحسن تخدموا بها هي هذه ميثود رابيد. توتال اكتيف تساوي توتال باسيف، تجمع كاع لي مونطو ديال الاكتيف من هنا وكاع لي مونطو ديال الباسيف من هنا، داكوغ. لي مونطو ديال لاكتيف ها هما هادو اللي مسيليكسيونين، نمشيو للآخر نديرو هاد اللون هذا، داكوغ. هادو هما لي مونطو ديال لاكتيف وهادو لي مونطو ديال الباسيف. وضروري خص تكون عندي ليغاليتي، داكوغ. هاد البخي ما معروفش نكتبها هكا بخي تنحطها، تجمع التوتال ديال لاكتيف ديالي راه تيساوي هو هذا زائد البخي، التوتال الباسيف ديالي راه هو هذا. البخي شنو تيساوي؟ تيساوي هاد لو مونطو هذا 3,977,000 تنقص منها 3,897,000 تتعطيك 80,000. 80,000 هو المونطو ديال البخي. انا لقيت المونطو ديال البخي، يعني جاوبت على السؤال رقم الأول، السؤال الأول في لابارتي الثانية هي بيان سور هذا السؤال. دابا ندوزو للسؤال رقم 9. السؤال رقم 9 مكتوب هل الوصول يعني باش انك فاش يطلب منك البروف لي سولد، يكون طالب منك لي سولد، طالب منك لي سولد، وطالب منك التوتال ديال سوا الموفمون ديال الديبي ديال لا بالونس، سوا الموفمون د الكريدي ديالها، سوا السولد ديال لا بالونس. يعني في هاد الوقت خصك ضروري دير لي كونت شيماتيك، ما تقدرش تخدم بلا لي كونت شيماتيك. الا كان طالب منك واحد السولد ديال واحد الكونت ضروري خصك دير لو كونت شيماتيك، داكوغ. واخا دوغو لو موا د جونفي، يعني دوغو هاد لو موا هذا اللي حنا درنا البيلون ديال الديبار ديالو، جونفي اوبيراسيون سويفون اون تيتي رياليزي، يعني هاد ليزوبيراسيون كاملين من 1 حتى 9 مابقاش دارو، راه دارو كاملين في شهر جونفي. لاكيزيسيون دان اورديناتور باغ شاك بونكير، يعني شرينا واحد ليموبيليزاسيون ماتيريال انفورماتيك، شريناها بشيك بونكير. لاشا د مارشونديز ا كريدي، يعني شرينا مارشونديز كلاس 6 ا كريدي فورنيسور، ديبيتي l'achat de marchandises au crédit fournisseur. Vente de marchandises au comptant contre espèces. D'accord? بعنا المارشانديز espèces comptant. Vente à crédit de marchandises, paiement par chèque bancaire. المهم حنا كل وحده غادي نحللوها وغادي نديروها في الكونت شيماتيك ديالها اديكو. داكوغ. انا باش غادي نخدم هادو خصني ضروري نخدم بالكونت شيماتيك. انا درت الكرون ليفر ديالي هو هذا، درت فيه كاع دوك لي كونت اللي كاينين في البيرو، كاع لي كونت اللي كاينين في البيرو فتحتهم كونت كابيتال سوسيال وبقى دوك لي زيتابليسمون كريدي، وبيان سور بهادوك لي مونطون ولا هادوك لي سولد ديال ديبي ديكزارسيس، هادوك لي سولد باش بادين ليكزارسيس، داكوغ. هما لي كونت ديالي ديال لاكتيف سيركولون اور تريزوري، كونت ديال الباسيف سيركولون اور تريزوري، كونت ديال تريزوري اكتيف، وبيان سور ديال سي بي سي عاوتاني كونت ديال لي شارج وكونت ديال لي برودوي. غنجيو اوبيراسيون باوبيراسيون ونخدموها، داكوغ. عندي اول اوبيراسيون هي لاكيزيسيون دان اورديناتور باغ شيك بونكير، يعني كتقول لاكيزيسيون ديال اورديناتور يعني ماتيريال ديال ماتيريال انفورماتيك، داكوغ. نمشي للماتيريال انفورماتيك،
موبيلي بيرو اي ماتيريال انفورماتيك هو هذا، غادي نديبيتيه بشحال؟ 150,000 درهم. هذه لوبيراسيون رقم، لوبيراسيون رقم واحد. داكوغ، ديبيتيتها 850,000. بما أنني ديبيتيت هذه ب 850,000 خصني نكريديتي ان اوتر كونت. الكونت غادي نكريديتيه هو الكونت ديال التريزوريي، لحقاش راني شريتها باش خدمت بها، خدمت بلا بنك. يعني الفلوس غتخرج من لا بنك، 850,000 درهم غتخرج من لا بنك، 150,000 درهم غتخرج من لا بنك. لوبيراسيون رقم واحد. شوفوا دابا لوبيراسيون رقم جوج، اشا د مارشانديز اكريدي، يعني شريت مارشانديز اكريدي. غادي نديبيتي كونت اشا د مارشانديز وغادي نكريديتي لو كونت فورنيسور بهاد لو مونطو هذا، لحقاش هاد العملية تمات اكريدي. نمشي لكونت اشا د مارشانديز، نفتح واحد الكونت شيماتيك اللي سميتو اشا د مارشانديز، لحقاش اشا د مارشانديز راه معندكمش في البيرو. 255,000 درهم، بيان سور هادي لوبيراسيون رقم جوج. بما أنني ديبيتيت هاد لو كونت هذا والأوبيراسيون تاعها كريدي، غادي نكريديتي عاوتاني فورنيسور. غادي نكريديتي الفورنيسور ديالي ب 255,000 درهم. لوبيراسيون رقم، هادي لوبيراسيون رقم جوج. فورنيسور السولد ديبي ديكزارسيس ديالو كان واحد 1,000,000 327,000. هذا هو السولد ديال ديبي ديكزارسيس اللي كان فيه نهار واحد في شهر واحد. دابا غادي ديبيتا بالمونطون ديال لاشا ديال المارشانديز 255,000 درهم. تري بيان، هادي لوبيراسيون الثانية. ندوزو دابا نشوفو لوبيراسيون رقم ثلاثة. دابا بعنا فونت، فاش نقول فونت يعني كلاس 7. فونت شنو بعنا؟ بعنا مارشانديز، يعني خصني نفتح واحد الكونت شيماتيك اللي سميتو فونت مارشانديز. فاش بعنا او كونطون كونتر اسبيس 35,000 درهم، بعنا المارشانديز قلنا الفلوس اسبيس سور بلاص، يعني لاكيس. نمشيو نفتحو كونت شيماتيك ديال فونت مارشانديز. ها هي فونت مارشانديز بعنا، غادي نكريديتيوها 35,000 درهم. هادي لوبيراسيون رقم ثلاثة. بعنا قبضنا الفلوس لاكيس، يعني لاكيس غتدخل الفلوس لاكيس، يعني غادي ديبيتا لاكيس 35,000 درهم. هادي لوبيراسيون رقم ثلاثة. لوبيراسيون رقم 4 فونت اكريدي. دابا بعنا عاوتاني اكريدي د مارشانديز، يعني فاش تكون فونت اكريدي غادي نكريديتي لو كونت فونت مارشانديز، وبيان سور بما انها كريدي يعني كريونس، يعني غادي نديبيتي لو كونت كليون. داكوغ، بهاد لو مونطو هذا ديبيتي لو كونت كليون. لوبيراسيون رقم 4 نمشي لاكتيف سيركولون اور تريزوري، كونت لاكتيف سيركولون تريزوري كليون ها هو. غادي نديبيتي لو مونطو ديال الكليون هي 560,300. لوبيراسيون رقم 4. وغادي نكريديتي الكونت فونت مارشانديز سي بي سي هنا 560,300. لوبيراسيون رقم شحال؟ رقم 4. دابا لوبيراسيون رقم 5. Cinquième opération, paiement par chèque bancaire de la facture de téléphone 35,000 درهم، électricité 5,200. يعني شنو هنا درنا؟ خلصنا بالشيك بانكير، خلصنا فاكتورة ديال التليفون 35,000 درهم، وخلصنا فاكتورة وحدة أخرى ديال الإلكتريسيتي، داكوغ، ديال الضو، وحدة ديال التليفون د لابونمون ديال التليفون مثلا، وحدة ديال الإلكتريسيتي. وهادو بجوج راهم دي كونت ديال لي شارج، داكوغ. يعني غادي نفتح جوج ديال لي كونت، واحد فيه ديال لي شارج بيان سور، واحد فيه بري ديال التليفون، بعد كاين هاد لو كونت سميتو بري ديال التليفون، وهاد الإلكتريسيتي راه تدخل فواحد لو كونت سميتو أشا دو فورنيسور نون ستوكابل، داكوغ. وغادي نكريديتي لا بونك ديالي التوتال ديال هاد لي مونطو هادو، لحقاش الفلوس غتخرج من البنك. نمشي نفتح لي كونت ديالي شيماتيك لا كلاس
6 كونتي لي شارج. ومن بعد فخي ديال التليفون شحال عندنا فخي ديال التليفون 35. هادي لوبيراسيون رقم 5. و أشا فورنيتور نون ستوكابل لوبيراسيون رقم 5. لو مونطون واحد آخر اللي هو ديال 15200. داكوغ. توتال 15200 زائد 35000 درهم هادو كاملين غادي يخرجوا من غيخرجوا من لابونك، لحقاش غيتخلصوا بالشيك. 35000 درهم أنا نسيباريهم باش تعرفوا لي مونطون من جاو. الوغ واخا راني ممكن نجمعهم وندير نكريديتي لابونك بالتوتال ديالهم، ولكن من الأحسن نسيباريهم باش تعرفوا لوبيراسيون من جات. هادي لوبيراسيون رقم 5 وهادي لوبيراسيون رقم 5. داكوغ. شوف دابا لوبيراسيون رقم 6. L'opération comme ça, reçu chèque des clients pour règlement des ventes antérieures. 125,800. دابا شنو وقع هنا؟ عطنا شيك من واحد الكليون، يعني واحد الزبون عطانا شيك عطناه عندنا في يدينا. علاش؟ باش يخلص واحد الكريونس فاتو. فاش نقول فونت انتيريور يعني داكشي اللي كنا بعنالو شحال هادي، يعني دي كريونس اللي هما قدامين. يعني هنا لو كونت كليون واش غيوقع؟ غيتكريديتا وغادي ديبيتي لا بونك. ولكن من بعد غنرجعو نهضرو شوية على هاد لوبيراسيون رقم 6. نديبيتيو بعدا لا بونك فاش غندخلو للبنكة. اسم الأوبيراسيون هادي رقم 6. نمشيو لا بونك رقم 6. لا بونك 6 125,000. ها هي 125,800. لوبيراسيون رقم 6 لو ميم مونطون بيه غادي نكريديتي الكليون ديالي. شي كونت كليون تكريديتا. علاش تكريديتا؟ لحقاش راه خلصني هاديك الفلوس كنت نسالو عطاها لي. نرجعو لهاد لوبيراسيون رقم 6. مازال ان شاء الله فاش غادي تافونسيو شويه في هاد في الموديول ديال لا كونطابيليتي، بحال دابا فاش يعطيك واحد الكليون هاد لو شيك، هاد لو شيك هذا راه تتقبضو تتسمى شيك او بورتفوي. داكوغ. علاش تدير فواحد البورتفوي؟ كاين واحد ليكريتور كونطابل ديالو تديبيتي لو كونت شيك او بورتفوي تكريديتي كليون. وعاوتاني فاش تديه الونكيسمون تديبيتي لو كونت شيك الونكيسمون تكريديتي لو كونت شيك اون بورتفوي. فاش دوز لك لا بونك الفلوس تقول تصيفط واحد لافي، تصيفط واحد لافي واحد الاشعار تقول بان راه الفلوس راه دازت هذاك الشيك اللي كنتي حطيتي عندنا راه صافي الفلوس ديالو راه كاينه. هنا تسولدي هذاك الكونت شيك لونكيسمون يعني تكريديتا تيجي في الكريدي وتديبيتي لا بونك. كاين 3 ديال لي زيكريتور باش عاد توصل لا بونك غير في هاد القضيه ديال الشيك روسو. مازال ان شاء الله فاش تافونسيو غادي ان شاء الله غادي تفهموا مزيان هاد لوبيراسيون هادي. لوبيراسيون رقم 7 فيرسمون دي سبيس اون بونك. يعني دابا شنو فيرسمون دي سبيس اون بونك؟ هزينا الفلوس من لي سبيس وفيرسينا فين؟ في لا بونك. فيرسمون دي سبيس اون بونك يعني فاش نقول اسبيس يعني ليكيد فلوس تحسب محسوبه. هزينا من لاكيس وفيرسيناها في لا بونك 25,300. يعني التريزوغي اكتيف غادي بحال غير لي كونت ديال التريزوغي اكتيف. لاكيس ها هي غادي ندوزو منها 25,300. اوبيراسيون رقم 7 فين مشات هاد الفلوس اللي تهزات من لاكيس؟ مشات لا بونك، يعني الفلوس في البنكة غادي تزاد 25,300. لوبيراسيون رقم 7. شوفو دابا لوبيراسيون رقم 8 رومبورسمون دو لومبرانت. دابا هنا واحد الكريدي كنا قلنا لواحد لي زيتابليسمون دو كريدي يعني واحد المؤسسات القروض كنا خدينا عندهم واحد الكريدي ورومبورسيناه، ردينا لهم واحد البارتي من هذاك لومبرانت، يعني ردينا لهم واحد لابارتي من هذاك الكريدي اللي كنا واخدين عندهم. داكوغ. ردينا لهم 30,000 درهم. داكوغ. وفي وسط هاد 30,000 درهم شنو فيها؟ راه مقسمة على جوج، فيها 25,000 تتسمى برانسيبال يعني 25,000 فلوس يعني الكريدي اللي عطاونا الأصلي، وفيها 5,000 درهم اللي زايدين علينا ديال لي زانتيري ديال لي زانتيري تيتسميو. كاين اللي تيسميوهم الطالوع، كاين اللي تيسميو كل واحد كيفاش تيريس، كل واحد تيسميو هاد لي زانتيري هادو يعني ديك الزيادة اللي زايدين عليا. الوغ كو هما في الأصل في البرانسيبال راه 25 والزيادة اللي سو فورم ديال لي زانتيري 5,000 درهم. داكوغ.
يعني هاد المونطو ديال 30,000 درهم راه خصو يتقسم على جوج، فيه 5,000 درهم ديال لي زانتيغي وفيه 25,000 درهم ديال البرانسيبال، كيفاش تكونطابيليزي هاد لوبيراسيون؟ بعدا فاش ترومبورسي هذا باش غادي يخرج هاد الفلوس هادي راه غتخرج بيان سور لا بنك، يعني كديتي لا بنك، وغادي ديبيتي هاد لو كونط اونبرانت، علاش باش نكونستاتي هاديك لا ديمينيسيون ديال لومبرانت، وغادي نكونستاتي هاد لي شارج، داكوغ. نمشيو كونط اونبرانت هو اللي ديبيتيوه، فين كاين ها هو في فينونسمون بيرمانون، باش غادي ديبيتي كيما قلت لكم بالبرانسيبال، البرانسيبال هي 25 مليار، 25,000 درهم، داكوغ. اسم الاوبيراسيون هادي رقم 8، اوبيراسيون رقم 8، داكوغ. هانتوما كي تشوفو هما راه عاطيني 650,000 درهم، انايا لا رومبورسيت لهم دابا 25,000 درهم من البرانسيبال، داكوغ. داكشي اللي زايدين عليه راه هو دي زانتيغي، غنمشي غادي نديبيتي عاوتاني لو كونط انتيغي داكشي اللي زايدين عليا، لي شارج انتيغي دي زومبرانت اي ديت، هذا راه دي شارج فينونسيير 6 3، لي شيفر الاولين الشيفر الاول ديال لا كلاس، والشيفر الثاني هاد الروبريك راه ديال لي شارج فينونسيير، داكوغ. باش ب 5,000 درهم انتيغي دي زومبرانت اي ديت 5,000 درهم. تسمى اصلا الكونت سميتو انتيغي دي زومبرانت، اصلا هاد لي زانتيغي عندهم علاقه بهذاك لومبرانت، يعني دوك الفلوس كتسلفات هذيك المؤسسه ديال القروض. شوفوا دابا باش هاد الفلوس هادي باش تخلصات، هاد لا فراكسيون ولا هاد لومبرانت باش ردينا هاد 35,000 رديناها بلا بنك، يعني الفلوس غتخرج بلا بنك، غتخرج شحال 30,000 درهم. اوبيراسيون نيميرو 8. بقات اخر اوبيراسيون هي لوبيراسيون رقم 9، شوف شنو تقول: paiement en espèces des frais de publicité. يعني شنو frais de publicité؟ هادي واحد لا شارج غاديبيتي لو كونط ديال لي شارج frais de publicité، وغادي باش بيسبيس بلا كيس، الفلوس غتخرج بلا كيس. يعني غادي نمشي لا كلاس 7 لي كونط ديال لا شارج، غادي نفتح واحد الكونط اللي سميتو publicité. مكاينش هنايا، داكور. دونك جو ميكسكوز غادي تصاحبوا عليا، سمحولي. غنجي هنايا وغادي نفتح واحد الكونط سميتو فخي بوبليسيتي ولا بوبليسيتي، الكونط 614 سميتو بوبليسيتي، داكور. شحال المونطو ديالو ديال لا شارج؟ 10,735. بوبليسيتي بوبليسيتي بوبليسيتي، هذا هو لو كونط، داكور. غتلقاوه في لا كلاس 6. ميكسكوز هادشي راه جا شويه هنايا شي شويه، هاد لو كونط هذا نسيت ما درتوش، المهم هانتوما راه كلشي راه باين هنايا، داكور. يعني عندي 5 ديال لي كونط شيماتيك ديال لي شارج، وكونط واحد شيماتيك ديال لو برودوي. صافي دابا فاش نسالي لي زوبيراسيون ديالي، بلاتي هاد البوبليسيتي هادي بعدا، شوف بوبليسيتي من الاوبيراسيون هادي قلنا اوبيراسيون رقم 7، اخر اوبيراسيون 7. واخا باش تخلصات بلا كيس، بلا كيس، يعني الفلوس غتخرج بلا كيس. 10,135 اوبيراسيون رقم 7. دابا راني ساليت لي زوبيراسيون ديالي، اخر اوبيراسيون كانت هي لوبيراسيون رقم 9. دابا غادي ندوز وغادي نبقى نحسب لي سولد ديال لي كونط، داكور. نبقى نحسب لي سولد ديال لي كونط. هذا راه باين سولد، هذا راه باين سولد ديبيتور، سولد كريديتور 200,000، 2 المليون، اكسكيوز، 2 المليون.
هذا سولد كريديتور. هذا عاوتاني غادي ديرو التوتال دي بي موان التوتال كريدي. كيما قلت لكم راه ديما تنديرو في لي كونت شيماتيك في لي كونت شيماتيك لي زومبلوا مع لي غوسورس. 25,000 درهم قسمنا 650,000 درهم غتعطيك بيان سور واحد السولد اللي هو كريديتور. سولد كريديتور سولد كريديتور 625 625,000 درهم. داكوغ سولد كريديتور. هنايا التوتال ديال الدي بي 25,000 التوتال ديال الكريدي 650,000. ندوزو عاوتاني للكونت ديال لاكتيف ايموبيليزي. ماتيريال دو ترونسبور متبقاش بقا كيما هو، يعني عندو واحد السولد اللي هو ديبيتور. سولد ديبيتور بشحال؟ 600,000. 600,000 سولد ديبيتور ب 600,000. هذا عاوتاني غادي نجمع هنا التوتال ديالها تيساوي 600. توتال كريدي هنا راه معنديش. هنا عاوتاني مادام موبيلي د بيرو ماتيريال انفورماتيك كان عندنا واحد السولد انيسيال زدنا شرينا شي حاجة، يعني غادي تولي في التوتال ديال الدي بي 258,000. بيان سور هذا واحد السولد اللي هو ديبيتور. سولد ديبيتور 258,000. ايموبلي لي زانستالاسيون تكنيك ماتيريال وتياج راه بقات كيما هي، يعني راه سولد ديبيتور 1,000,000. البخي كذلك اللي كنا لقيناه قبيلات من البيلون سولد ديبيتور متبقاش بقا كيما هو، مرديناش فلوس. هاد لي بخي مثلا تلقاو هاد لي بخي تلقاوهم في لي زيموبيليزاسيون فينونسيير. مثلا فاش تكون لونتربريز سلفات لشي سالاري، شي واحد من هادوك العمال ديالها لي سالاري ديالها سلفاتو الفلوس، عطاتو واحد القرض. وبيان سور كي تشوف هاد القرض هذا راه كاين في لاكلاس دو، يعني راه بلوس دان مو، يعني لو غومبورسمون ديالو باش يرد هاد الفلوس هادي 80,000 درهم راه أكثر من سنة باش غادي يرد هاد الفلوس. شوفو لي كونت ديال لاكتيف سيركول. لي ستوك متقاصوش، يعني بقاو فول، يعني ريبريزونطان ستوك اللي هو ديبيتور 350,000. بالنسبة للكليون كيما تتشوفو راه وقعو بزاف ديال لي موفمون فيه. علاش؟ حيت كان عندنا واحد السولد وبعنا اكريدي وخلصنا الكليون. هذا هو السولد انيسيال، هذا هنا بعنا وهنا خلصنا الكليون. التوتال ديال الديبي تيساوي 1,996,300. التوتال كريدي هو 125,300. التوتال ديال الديبي موان التوتال كريدي يعطيكم لو سولد اللي هو بيان سور سولد ديبيتور شحال؟ 1,860,500. لي تي في بي بقى سولد ديبيتور 100,000. نشوفو دابا لي كونت ديال باسيف سيركولون اور تريزوري. التوتال ديال الدي بي، التوتال ديال الدي بي ديال الكونت فورنيسور تساوي 1,580,000. هو التوتال ديال الدي بي، وهو النيت ريبريزونط لو سولد ديالو اللي هو بيان سور ان سولد كريديتور. هو النيت
ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون معندناش هاد الكونت هذا ميكسكوز هاد الكونت هذا راه مكاينش بقى واحد لابليكاسيون واحدة أخرى واحد ليكزامان واحد آخر بقى هنايا كونت باسيف سيركولون هادشي لي عندنا نشوف في البيلون شنو عندنا في البيلون داكشي لي كاين غير الفورنيسور هو هذا يعني معندناش ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون واخا ندوزو دابا لي كونت ديال التريزورير اكتيف لا بونك كي تشوفو راه فيها بزاف ديال لي موفمون في التي بي هاد التوتال هنا التي بي يعطيكم 252 800 التوتال ديال الكريديت غادي تلقاو 138000 200 توتال دي بي مون توتال كريدي يعطيكم بيان سور واحد السولد اللي هو ديبيتور يعني بوزيتيف يعني مازال عندنا الفلوس في البنك سولد ديبيتور 114600 اش تعني هاد 114600 بوزيتيف فاش درنا التوتال دي بي مون توتال دي ريسورس يعني درنا لي زومبلوا موان لي ريسورس حنا شنو تلقاو قلنا لي ريسورس يعني داكشي اللي تنمتلكو داكوغ ولا لي زومبلوا فاش درنا لي زومبلوا موان لي ريسورس طيب انا مازال عندنا لي ريسورس في لابونك يعني سولد ديبيتور مازال عندنا فلوس في البنك كون لقينا سولد كريديتور ça veut dire quoi ça veut dire بان l'entreprise ça veut dire بان راه لا بونك تتسنى الفلوس داكوغ حنا راه حنا تنسالو لا بونك تنسالو لها الفلوس لا كاس ما عمر ما تيكون سولد كريديتور ديما تيكون سولد ديبيتور كيما قلت لكم راه ما عمر لا كاس يسالك لا كاس يمكن له يسالك راه ما يمكنش 41300 توتال دي بي توتال كريدي عندي 36030 توتال دي بي مو توتال كريدي بيان سور يعطيك واحد السولد اللي هو ديما توجور ديبيتور سولد ديبيتور 5265 هذا هو السولد ديال الكونت ديال لا كاس نوجدو دابا لي كونت ديال سي بي سي الكونت ديال شارج ولا الكونت ديال جيستيون هذا راه تيبقى كيما هو توتال دي بي ديالو راه 255000 ريبريزونطان السولد اللي هو بيان سور سولد ديبيتور 255000 هذا كذلك ريبريزونطان السولد اللي هو ديبيتور 55000 توتال دي بي سولد ديبيتور 35000 توتال دي بي 15200 سولد ديبيتور 15200 سولد ديبيتور 5000 les intérêts emprunts et dettes توتال دي بي 5000 لو كونت بوبليسيتي اللي فتحنا في الاخر 10935 سولد ديبيتور 10935 توتال كريدي ديال الكونت ديال الفونت ديال المارشانديز 595300 داكوغ بيان سور هذا راه سولد كريديتور بشحال 595300 راني دابا هاكا غادي نكون صاوبت لي سولد ديالي وصاوبت كاع التوتال ديال لي كونت شيماتيك ديالي دابا اي اوبيراسيون ولا اي سؤال عنده علاقه بلو سولد ولا الموفمون ولا اي حاجه نقدر نجاوب عليه تشوفوا راني درت لا بالونس ولكن ماشي مشكل غنصوتي قالك لو سولد السؤال رقم 9 لو سولد كونت خمسة واحد لا بنك في 31 في شهر واحد ريبريزونط شنو شحال المونطو ديالو نمشيو نشوفو الكونت ديال كونت شيماتيك ديال لا بنك شحال السولد ديالو هو هذا 114600 سولد ديبيتور 114600 نشوفو لي بروبوزيسيون واش ان سولد ديبيتور 114600 هو هذا افيكتيفمون يعني بلا ما قرات الاسئله الاخرين علاش بقاش غير سؤال واحد راه غير جاوب واحد لكل سؤال واش سولد ديبيتور 138 لا واش سولد ديبيتور هادي لا يعني لا بون ريبونس هي هادي دابا لو سولد كونت كليون 3 4 2 1 السولد ديالو شوفوا الكليان عاوتاني شحال السولد ديال الكونت كليون
السول ديال الكونت كليون هو 1,870,500. سول ديبيتور 1,870,500. جو ميكسكوز هنا راه كاين واحد 5، يعني هذا هو لو بون، هذه هي لا بون ريبونس. 1,870,500. شتيكم هاد جوج لي كونت شيماتيك راه ما تعرفوش شحال تيساوي هاد لي كونت هادا. داكوغ. Pour comptabiliser l'opération numéro 8. Pour comptabiliser l'opération numéro 8, d'abord l'opération شنو هي؟ Remboursement de l'emprunt 300,000 درهم ضو 500,000 درهم à titre d'intérêt il faut. هي نورمالمون الكونتابيليزاسيون ديالها راه كيما قلت لكم في لي كونت شيماتيك، ديبيتيت واحد لابارتي وكريديتيت واحد لابارتي، ديبيتيت واحد لي كونت وكريديتيت بارتي واحد لي كونت، وبيان سور في الاخر كتعطي ليغاليتي. رومبورسمون ديال لومبران 30,000 درهم دونك 500,000 تيتر ديال ها كيفاش تكونتابليزا. هذه هي هاكا تلقاها في ليكريتور ديالها، ولا هاكا تلقى لارتيكل دو جورنال. هذا تيتسمى واحد لارتيكل، واحد مجموعه ديال لي زارتيكل تلقاو في الجورنال، ولا ارتيكل الجورنال تلقاو فيه اما جوج لي كونت، ولا تلقاو اما جوج لي كونت ديبيتي وكونت واحد كريديتي، ولا انفيرسومون، ولا ثلاثه د لي كونت وكونت واحد، المهم تلقاو فيه بليزيور كونت. غير هو في الاخير خاصك تلقى ليغاليتي. في هذا الارتيكل هذا خاصك تلقى ليغاليتي ما بين لي زومبلوا وما بين لي ريسورس. تشوفوا هنا كاينه ايغاليتي. داكوغ. ديبيتينا لو كونت اون دوبريز établissement دو كريدي الوغ كو هو واحد الكونت ديال الباسيف تيتكريديتا، ولكن ديبيتينا لحقاش كاين هنا رومبورسمون. رومبورسينا البرانسيبال، هذاك الكريدي اللي قبضنا خلصنا البرانسيبال نعتذر 25,000 درهم، وهاد 505,000 درهم هي دي زانتيغي. بيان سور هاد دي زانتيغي هما دي شارج فينونسيير 6 دي شارج فينونسيير انتيغي دو زومبرانت اي ديت. والتوتال ديال هادشي كامل باش تخلص بيان سور بلا بنك بواحد لو شيك نيميرو. داكوغ. اوبيراسيون نيميرو هاكا خصها تكون ليكريتور كونطابل. داكوغ. دابا نجي نشوف شنو عاطينا في لي بروبوزيسيون للبروف. باش تكون عندكم بحال دابا هاكا شي كونطابيليزاسيون حاولوا تكونطابيليزيوها راسكم. داكوغ. كونطابيليزي دير الكونطابيليزاسيون بحال هاكا هاكا جورنال في الورقه ديال الوسخ، عاد قرا لي بروبوزيسيون باش ما ياثروش عليك هادوك لي بروبوزيسيون اللي عطاك البروف. داكوغ. نجي نشوف دابا لي بروبوزيسيون اللي عطاني البروف. واش غادي نديبيتيو لو كونت 1,486 ايفيكتيفمون غادي نديبيتيو هاد لو كونت هذا اونبرانت او بريزيدون باش نكريديتي، ولكن ما غنديبيتيوش ب 30,000 درهم، غادي نديبيتيو ب 25,000 درهم. هاد لا ريبونس ا غلطه. واش غادي نكريديتيو لو كونت 1,486 او بريزيدون باش نكريدي؟ لا، غادي نديبيتيو هاد لو كونت، يعني هاد غلطه. واش غادي نديبيتيو لو كونت 1,486 اونبرانت او بريزيدون باش نكريدي؟ هي غادي نديبيتيوها بشحال؟ 25,000 درهم ايفيكتيفمون. وغادي نديبيتيو اي، هاد اي هادي تشوفوا هنا غنديرها بالكرا بالاحمر. إلا درتها بالأحمر هنا راه تعود على هاد ديبيتي. ديبيتي هاد لو كونت هذا اي ديبيتي هاد لو كونت هذا ديال لي زانتيغي دو زومبرانت اي ديت. داكوغ. باغ لو كريدي دو كونت 5,141 بالطوطال 30,000 درهم، يعني لا بون ريبونس هي هادي. هادي هي لا بون ريبونس ديالي. دابا نشوفو السؤال رقم 12. لو توتال ديال السوم ديال الديبي ديال لا بالونس ا 4 كولون. داكوغ. دابا نمشيو نشوفو لا بالونس. ولا بالونس كيما قلت لكم بيان سور راه كاين لا بالونس ا 6 كولون، وكاين دابا هادي ا 4 كولون. يعني البروف تيسولك غير على لا بالونس ديال 4 كولون في لا سوم ديال لي ديبي. فاش نقول لا سوم يعني التوتال ديال الموفمون ديال الديبي. شنو لا بالونس ديالنا؟ لا بالونس ديالنا هي هادي. هاد لي مونطون هادو راني جبتهم كاملين من لي كونت شيماتيك ديالي اللي كنت فتحت. بيان سور التوتال ديال الديبي تلقى هنا، والتوتال ديال الكريدي ديال الكونت هنا، والسولد ديالو واش ديبيتور ولا كريديتور تتكلاسيهم هنا. وكتشوفوا لوغدر هو هذا، خصكم تحترموا لوغدر. ها انت راه بادي من الكابيتال من لا كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 كلاس 4 كلاس 5 كلاس 6 كلاس 7. داكوغ. من هاد الكابيتال حتى الكاس هنا عندي لي كونت ديال البيلون. داكوغ. ولا لي كونت ديال السيتياسيون. هنا عندي لو كونت ديال الجيستيون. داكوغ. ولا ديال سي بي سي. من هاد اشا حتى لي زانتيغي دو زومبرانت ديال. وهاد الفونت مارشانديز هذا راه كلاس 7. داكوغ. هادو هما
هادو هما لي كونط لي عندي في لي كونط شيماتيك. التوتال ديال لا سوم ديال ديبي هي هادي، التوتال ديال السوم ديال كريدي هو هذا. نقص شوية هاكا. لا سوم هي هادي، راه تقدروا تلقاو لا سوم وتلقاو التوتال ديال الموفمون، التوتال دو موفمون. انا عطيت سميت بعض الأحيان تقدر تلقى لا سوم، تقدر تلقى التوتال دو موفمون ديبي، توتال دو موفمون كريدي. التوتال ديال السوم ديال ديبي هي هادي، والتوتال السوم كريدي هي هادي. كما تشوفوا راه ضروري تكون عندكم ليغاليتي. إلا خرجت لكم ليغاليتي هنا في لي سوم وليغاليتي في لي سولد، عرف بأن لي زيكريتور كونطابل عندك كلشي صحيح، ما عندكش مشكل. في البيلو عندك صحيح، لي كونتيماتيك عندك صحاح، سي بي سي من بعد غيخرج لك صحيح، كلشي غيخرج لك صحيح، حتى هداك الشيء اللي طالب منك البروف غيكون عندك صحيح. داكوغ. أهم حاجة راه هو هاد لي سولد هادو، أهم حاجة في لا بالونس هما هاد لي شيفر هادو. داكوغ. نشوفو دابا السؤال ديالنا. سولنا البروف على توتال لا سوم ديال الديبي، توتال السوم ديال الديبي ولا الكريدي اللي بغيتو. نكوبيو هاد المونطون هذا باش نشوفوه. لا سوم، ها هو التوتال ديال لا سوم ديبي ديال لا بالونس، التوتال ديال لا سوم ديال الديبي ديال لا بالونس ا 4 كولون، واش تساوي شحال تساوي لنا؟ واش 1 مليون ولا هاد لي مونطون كاملين مكاينينش. داكوغ. شحال تساوي نورمالمون؟ يعني aucune réponse ne convient. هادي لا بون ريبونس. علاش؟ لحقاش شحال خصها تساوي. هادي لا بون ريبونس. دابا نكونو جاوبنا على هاد السؤال رقم 12، ندوزو للسؤال رقم 13. داك البروف هنا الريزولتا ديكسبلوطاسيون، الريزولتا ديكسبلوطاسيون لو 31 في لاني 1. هاد لاني هذا اللي حنا بدينا فيه، يعني في الاخر ديال شهر واحد قالك حسب الريزولتا ديكسبلوطاسيون. الريزولتا ديكسبلوطاسيون شنو تتساوي؟ الريزولتا ديكسبلوطاسيون تتساوي هي لي برودوي ديكسبلوطاسيون موان لي شارج ديكسبلوطاسيون. داكوغ. هادي هي الريزولتا ديكسبلوطاسيون. ها هي لي برودوي ديكسبلوطاسيون راه عندكم واحد فونت مارشانديز، تنقص منهم لي شارج ديكسبلوطاسيون. هادوك لي شارج كاملين اللي بادين بستة واحد. نرجعو لا بالونس ديالنا باش تعرفوهم. هادي ستة واحد اشا د مارشانديز اكسبلوطاسيون، ستة واحد اكسبلوطاسيون، ستة واحد اكسبلوطاسيون، ستة واحد بوبليسيتي اكسبلوطاسيون. هادو لي شارج ديكسبلوطاسيون، هادي برودوي ديكسبلوطاسيون. هادي موان هادي غتعطيكم ريزولتا ديكسبلوطاسيون. داكوغ. ريزولتا ديكسبلوطاسيون هي هادي ديالي، تساوي هادشي. ندوز نشوف لي بروبوزيسيون لي عاطيني البروف. قالك واش ريزولتا ديكسبلوطاسيون تتساوي 45,000، لا. واش تتساوي 273,000 أيار، ولكن خص يرد البال الأعداد التاليين. 65، لا. راه 273,365. هادي هي لا بون ريبونس. داكوغ. هنايا بغيت نشير لكم واحد الحاجة اللي هي مهمة بزاف. نورمالمون في لي شارج ديكسبلوطاسيون راه متنديرش لي زاشا د مارشانديز. نورمالمون في السي بي سي مكاينش شي كونط، مكاينش شي روبريك ولا بوست سميتها اشا د مارشانديز. كاين اشا غوفوندو د مارشانديز. وباش تحسب لاشا غوفوندو د مارشانديز خصني ستوك انيسيال و ستوك فينال. ستوك انيسيال راه عندي، راه كاين في البيرو، ولكن خصني انفورماسيون على ستوك فينال باش عاد نهضر على شارج ديكسبلوطاسيون، باش نهضر على واحد لاشا غوفوندو د مارشانديز. لحقاش هاكا غير اشا بوحديتها راه مكافياش. داكوغ. ولكن حنا نخدمو بلي زانفورماسيون يعطينا البروف راه هما هادو. ولكن اش اللي تنقولك ديرو بين عينيك، ديرو بين عينيك وخصك تفهمو بأن في لي شارج ديكسبلوطاسيون راه مكايناش شي حاجة سميتها اشا د مارشانديز في السي بي سي. مكاينش حاجة سميتها، راه حنا هنا في السي بي سي مكايناش شي حاجة سميتها اشا د مارشانديز، كاينة اشا غوفوندو مارشانديز. داكوغ. المهم الريزولتا ديكسبلوطاسيون ديالنا تتساوي هي هادي، راه صحيحة بوزيتيف بيان سور. حنا ردو البال راها بوزيتيف، ردو العلامة راه بوزيتيف ماشي نيجاتيف، يعني هنا راه بوزيتيف تاع هادي صحيحة. لو ريزولتا افو امبو. شنو هي ريزولتا افو امبو؟ هي ريزولتا ديكسبلوطاسيون هادي تزيد عليها ريزولتا فينونسيير. ريزولتا ديكسبلوطاسيون زائد ريزولتا فينونسيير تيعطيوني ريزولتا كورون. لو ريزولتا كورون زائد ريزولتا نون كورون، يعني هادوك لي برودوي ولا لي شارج لي معندهمش واحد الكاركتير لي هو كورون، يعني دائم، يعني مرة مرة عاد تيدارو اكسيبسيونيل. ريزولتا كورون بلوس ريزولتا نون كورون تيعطيوني ريزولتا افو امبو.
هذا اكستريم سي بي سي بيان سور راه هو اللي هو سامبليفي، راه ماشي هكا تيكون سي بي سي، بيان سور ماشي هكا، راه تيكونوا لي روبريك و لي بوست و بيان سور تيكونوا لي كلاس إلى آخره، المهم راه كاينة ستركتور ديالو في الآخر ديال البلان كونطابل ديالو. المهم حنا البروف مطلبش منك هنا مطلبش منك أنك تبريزونتيلو السي بي سي، كون طالب منك تبريزونتي السي بي سي خصك تحترم ديك الساعة لي روبريك و لي بوست، ما تخدمش بلي كونط. واخا كيما قلنا ريزولتا ديكسبلوطاسيون راه حنا فايتين حسبناها هي هادي. لي برودوي فينونسي ما عندناش، لي شارج فينونسي عندنا دوك لي زانتيغي ديال لي زومبرانت ايديت 5000، برودوي فينونسي موان لي شارج فينونسي، صفر ناقص 5000 هي ناقص 5000. داكوغ، لو ريزولتا كورون شنو تتساوي؟ هي ريزولتا ديكسبلوطاسيون زيد عليها ريزولتا فينونسي. ريزولتا ديكسبلوطاسيون هي هادي، ولكن ريزولتا فينونسي عندنا بالناقص وعندنا هنا الزائد، يعني هادي ناقص هادي غتعطيكم هاد 274365. ريزولتا نون كورون ما عندناش، ما عندنا لا برودوي نون كورون ولا لي شارج نون كورون، يعني صفر. يعني الريزولتا كورون فهادوكا هادي راه هي ريزولتا افون امبو، هي هادي. شوف واش في لي بروبوزيسيون كاينة، كي تشوفو راه مكايناش، كاينة 278 و 65. شتي هنايا قريبة لهادي، باش نبقاو تردو البال مزيان، بقاو تردو البال مزيان لي شيفر. وهنايا بغيت نقولكم واحد الحاجة كيما جبنا قبل الهضرة على لي برودوي على لي شارج ديكسبلوطاسيون. كي تشوفو هنايا هانتوما دابا هذا التوتال ديال لاكتيف د بيلو. مازال واحد السؤال رقم 15، مازال السؤال رقم 15 ما جاوبناش عليه. جاوبوا على السؤال رقم 15 عاد نرجعو لواحد النقطة بغيت نشير ليها باش تبقاو عاقلين عليها. التوتال ديال لاكتيف د بيلو دو 31/12 في لاني عام. هو نورمالمون البروف شنو طالب منك؟ راه طالب منك هاد لابارتي، أنا غادي نلونها. البروف طالب منك غير هاد لابارتي هادي، هادي اللي درتها بالأحمر وبالماجيسكول هذا بالكرا. البروف طالب منك غير هاد لابارتي هادي ديال لاكتيف، هي قالك التوتال ديال لاكتيف شحال تيساوي، يعني غادي تجمع التوتال ديال لاكتيف وتقول شحال تيساوي، واش واش الأ ولا بي ولا سي. يعني كي تشوفو راه حتى شي وحدة ما هي، أوكون ريبونس نو كونفيان. كي تشوفو هاد السي راها مقاربة، باش مبدلة بثلاثة، هنا كاينة ثلاثة وهنا كاينة أربعة. داكوغ، يعني خصكم تبقاو تردو البال مزيان وتقراو مزيان لي شيفر. أوكون ريبونس نو كونفيان. واخا أنا علاش درت هاكا البيلون ديالي؟ درت باش نشير لكم واحد النقطة مهمة. نورمالمون ريزولتا ديكزارسيس هادي ما خصهاش تكون، تنحسبها أنا وياكم هانتوما. دابا باش نلقى الريزولتا، دابا راني في الآخر ديال واحد ديال سميتو، في الآخر ديال الشهر. البيلون ديال الديبار ديالي كان هو هذا، كان البيلون ديال الديبار ديالي هو هذا، ما فيهش غير ريزولتا ديكسبلوطاسيون، كي تشوفو كلشي ستابل هو هذا. ولكن في الآخر ديال السنة ولكن في الآخر ديال الشهر درت واحد المجموعة ديال لي زوبيراسيون، يعني لي مونطو تبدلو. مثلا إلا خديتو لا بنك كانت 101,700، شحال ولات لا بنك؟ ولات 114,600. يعني وقع واحد المجموعة ديال التغييرات. داكوغ، هاد التغييرات اللي وقعو في لاكتيف في لي زومبلوا بهم نقدر نحدد الريزولتا كونطابل ديالي. يعني اش غادي ندير توتال اكتيف موان توتال باسيف، توتال اكتيف موان توتال باسيف. فاش غادي ندير توتال ديال لاكتيف موان توتال ديال الباسيف غادي يعطيني ريزولتا نيت ديكزارسيس. شتي هاهي ريزولتا نيت ديكزارسيس. هاديك لا ديفيرونس ما بين لاكتيف والباسيف بيان سور راه ما يخرجلكمش ليغاليتي، غير باش تعرف اللي كاين، باش راك درتي واحد المجموعة ديال لي زوبيراسيون. وحنا فايتين هضرنا على هادشي، لانسيدونس ديال مثلا ديال البيمو ولا البيمو ديال واحد لا شارج، لانسيدونس ديالها على البيلون. بيان سور تلقى واحد لا ديمينيسيون في لاكتيف، ولا مثلا لانسيدونس مثلا ديال لا فونت ديال المارشونديز، يعني فلوس اخرى كاينه واحد التاثير كاين على البيلون. داكوغ، يعني فاش دير توتال اكتيف راه ما تلقاوش يساوي توتال باسيف، وهاديك لا ديفيرونس هي الريزولتا. يعني في هاد الشهر هذا اللي دارت هاد لونتربريز، في هاد الشهر هاد لي زاكتيفيتي اللي دارت، هاد 9 ديال لي زاكتيفيتي فينا هما اللي دارت، هاد 9 ديال لي زاكتيفيتي اللي دارت لونتربريز هاد الشهر واحد، شحال الريزولتا عطاتها؟ شحال ربحات؟ ربحات 274,365، يعني قريب 27 مليون ونص اللي ربحات ديال الفلوس غير في هاد الشهر هذا. داكوغ، حاجة أخرى، نقطة أخرى ثانية،
هي هاد الريزولتا نيت ديكزارسيس اللي لقيتو هنا خصها تخرج لكم هي اللي لقيتو في السي بي سي. شتي هادي اللي لقيت هنا في السي بي سي خصها تخرج هي اللي كاينه عندك نيت في البيلون ديال بيان سور في البيلون ديال الفان ديال ليكزارسيس ديالك ولا الفان ديال لو موا، حقاش هنا تريزونيو بلو موا. يعني هنا غادي نديرو 31 واحد. داكوغ اصلا هو الحروف راه 31 12 بيلون توتال تاع بيلون 31 12 يعني طالع لنا 31 هي نورمالمون غير 31 باش نهضرو على 31 12 يعني خصني واحد المجموعة ديال خصني ستوك فينال. خصني بعدا باش نلقاش نبقى غير غلط هنا ديال الفخر باش غادي نهضر على 31 12 يعني باش نهضر على هاد ليكزارسيس خصني واحد خصني لا سيتياسيون ديال ستوك فينال. الوغ هو ستوك فينال راه ستوك ما تبدلش. هانتوما هذا ستوك كان في الأول ديكزارسيس كان 453 ها هو ستوك. هانتوما الطول بان معايا الستوك كان 453 هانتو هو هاد الستوك في الديبي ديال ليكزارسيس راه كان 453 بقى ستابيل. الوغ هو راه دار واحد المجموعة ديال لي زوبيراسيون ديال لاشا و فونت ميمكنش يبقى ستوك ستابيل. داكوغ يعني هنا راه غير ندير له 31 في لاني ان اصلا هاد لي زوبيراسيون اللي درنا عندهم علاقة غير بشهر واحد ماشي بشهر 12. داكوغ هادو كانوا 3 د النقاط اللي خصكم تعقلوا عليهم. داكوغ أن في الآخر ديال السنة ولا في الآخر ديال الشهر اللي تحسبوا التوتال ديالو راه ما عمر التوتال داكتيف خصو تيخرج توتال باسيف. باغ كونطخ البيلون ديال الديبار راه خص يكون توتال اكتيف يساوي توتال باسيف. وهاديك لا ديفيرونس في الآخر ديال ليكزارسيس ولا الآخر ديال لو موا ما بين توتال اكتيف و توتال باسيف ما هي في الأصل إلا الريزولتا ديال ليكزارسيس سواء كان اكزارسيس ديال 12 شهر ولا كان ديال شهر. داكوغ هادي نقطة. النقطة الثانية أنكم خصكم هاد الريزولتا نيت ديكزارسيس باش ديرو توتال اكتيف مع توتال باسيف يعني هداك الشيء اللي دار في الآخر ديال لا سيتياسيون ديال الآخر ديال الشهر عطات لك واحد الريزولتا نيت ديكزارسيس تشبه الريزولتا نيت اللي عندك في السي بي سي. ها هي 264 هي خصها تخرج لكم هنا. هذه النقطة الثانية. النقطة الثالثة كنا هضرنا على لي ستوك خصنا لي زانفورماسيون على لي ستوك. خصنا لانفورماسيون على ستوك فينال. دابا هذا راه ستوك انيسيال ها هي لانفورماسيون ستوك انيسيال عندنا ولكن ستوك فينال خصنا لانفورماسيون عليه باش نقدرو نحسبو لاشال هاد لي شارج ديكسبلوطاسيون اللي فيهم الاشار و فوندو د مارشونديز نحسبوها بواحد لا مانيير اللي هي مزيانة أكثر. ولكن البروف عطاكم غير هادشي خدمو بهادشي اللي عندكم. ولكن دير بين عينيك بأن هنا في الشارج ديكسبلوطاسيون راه كاينة واحد الروبريك ولا واحد البوست اللي سميتو اشار و فوندو د مارشونديز متخدموش بلي زاشار. إلى هنا غادي نوصلوا للنهاية ديال الفيديو ديال هذا النهار هذا. كنتمنى من الله أنكم تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو هذا. شفنا فيه بزاف ديال لي زيكريتور شفنا فيه بزاف ديال لي برانسيب شفنا فيه بزاف ديال لي تكنيك. وحاجة أخرى بغيت نشير لها سمحولي بالنسبة فاش ما تيكونش البروف طالب منك لا بالونس فاش ما تيكونش طالب منك البروف لا بالونس ما تضيعش الوقت في لا بالونس وما تضيعش الوقت في لي كونت شيماتيك كيما درت أنا دابا هاكا. درت هاد لي كونت شيماتيك علاش درتهم أنا في الأصل درتهم هاد لي كونت شيماتيك باش نخدم بهم لا بالونس. إلا ما كانش طالب منك لا بالونس ما ديرش هاد لي كونت شيماتيك ما تضيعش فيهم الوقت. خدم لي كونت شيماتيك فقط دير هداك الشيء اللي طالب منك. بحال دابا مثلا طالب مني هنايا السولد ديال كونت بنك غادي نفتح كونت شيماتيك ديال السولد بنك وغادي نشوف شنو غيوقع في لا بنك. غادي نفتح السولد كونت ديال الكليون وغادي نشوف شنو غيوقع في الكليون توتال ديال الديبي ديالو توتال ديال الموفمون ديبي توتال موفمون كريدي حتى ندير لا ديفرونس بين بيناتهم حتى تعطيني السولد. ما كاينش علاش نبقى تنضيع الوقت انا تنرسم هاد لي كونت شيماتيك كامل ديال لا كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 كلاس 4 تنضيع غير الوقت. لا ما نضيعش الوقت ديالي نخدم نجيري لو طون ديالي ونخدم داكشي اللي طالب مني. الوغ كو هو هنا في هاد ليكزامان راه طالب منا التوتال ديال الموفمون ديال الديبي الوغ خصني ندير لا بالونس. باش ندير لا بالونس خصني ندير لي كونت شيماتيك كامل. هاداكشي باش انا درت لي كونت شيماتيك كامل. الى هنا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كنتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاولوا نصحوا فيه اكزامان واحد اخر ان شاء الله بتقنيات جديده ان شاء الله تحاولوا انكم تستافدوا معنا ان شاء الله. الى ذلك الحين نتمنى من الله انني نلقاكم في صحه جيده. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.